طلعه المركز الاول لتقديم هذا العرض اللي شفنا. قام راس وانهى الشوط راس دليل ولا سلم يعني الى الان ما سلم. قعود علامه فارقه في شوطه. نعم. قعود قوي. يمكن المرات الجايه يمكن اذا ظل عند راعي ما انتقلت ملكيته يمكن في اشواط رموز يروح التوقيت خير شاهد. بالنسبه للتوقيت المساء اللي متوقع ان شاء الله، ونتمنى ان نرى اشواط بحجم الاسماء الموجوده. اشواط اصحاب السمو الشيوخ دائما لها اهميه ولها متابعين ولها جمهور كبير، ونقوه النقوه من الهجن تدخل في الاشواط. هو ضرب ولا ما ضرب؟ والله إذا أصدرت تعليمات طفيفة فقط على لبيب وفارقة أيضا بينه وبين المركز الثاني، رغم أن قعود الجحافي حاول يعوض الفارق. نعم. اللي يحتل المركز الثاني حاول يعوض الفارق، لكن لقي قعود بلشي ما شاء الله ما أعطى مجال إطلاقا. لا ولا سلم يعني، هو على نفس المستوى صحيح من بداية الشوط لنهايته. اللي هي ثاني أيضا 54 توقيته جيد جدا، ولكن مو ب 55 وما قصر اللي هو سعيد بن علي بن سعيد الجحافي. نعم 55 و39 جزء. نعم. المركز الثالث غزيلان مع سالم بن علي البطين المري 55 و1 و6 جزئين 61 جزء من الثانية. فتهانينا والناموس لأصحاب المراكز الأولى، ولكن لبيب الحقيقة كان علامة فارقة في مسار هذا الشوط وأيضا مرفوق، وكذلك الهدة اللي أيضا قدمت عرض مميز. 25 شوط هي أشواط الفترة الصباحية. نتابع معا قائمة بأسماء الهجن الحاصلة على المراكز الأولى في هذه الأشواط. جزئين. تهانينا والناموس لجميع الفائزين بهذه الأشواط، مع تمنياتنا بالتوفيق لمن لم يحالفهم الحظ. لا زلنا بانتظار انطلاقة أشواط الفترة المسائية. كما ذكرت سوف نكون على موعد مع 20 شوط أو 22 شوط هي أشواط الفترة المسائية، ولا 20 شوط 20 شوط أشواط الفترة المسائية. من بين هذه الأشواط الأشواط المفتوحة، وكذلك أشواط إنتاج أم الزبار. الترشيحات على قدم وساق في مسار هذه الأشواط. نتابع قائمة بأسماء الهجن المشاركة في الشوط الأول الرئيسي، شوط الحقائق البكار، الشوط المفتوح. إذا مشاهدينا الكرام 16 اسم في هذه القائمة، والترشيحات انقسمت على اسمين: نبأ وأجيال. أجيال 3 ترشيحات، ونبأ أيضا 3 ترشيحات. ونبأ وأجيال لهجن الشحانية ومع شبل المضمرين جابر بن سالم بن فران المري. من المتصدر في عملية الترشيح؟ فهد المهندي لا زال. المركز الثاني مبارك النايفة. الثالث أبو ذيب. أبو ذيب مركز الثالث. ما شاء الله عليه أبو ذيب السنة هذه. لا السنة ما شاء الله شاد الحيل متقبل تفحيمه من بدري أبو ذيب السنة هذه. السنة متقبل أبو ذيب ما شاء الله. قبلته طيبة. مقيض الطائف عنده ما شاء الله ما شاء الله. الله يبارك له أبو ذيب ويستاهل. والسندوانة؟ أنا وأبو نواف رابع. متلازمين. من آخر واحد؟ صالح الدعبة. ما إحساس أسأل. نفس العام نفس العام بس الدعبة على نفس الخطى. يبغي الدعبة يبغى المسافة الطويلة ترى يلحقوا والله. يلحق ما شاء الله. كل ما كلمناه قال ترى الوعد قدام ما رجعنا نسموه الأمير الله يحفظه. طيب إذا الترشيحات انقسمت بين نبأ وأجيال. سالم السندوانة، راشد السعدي وكذلك صالح الدعبة يرشحون نبأ لانتزاع الشلفة الذهبية في مساء هذا اليوم.
أجيال معها غانم الهاجري، فهد المهندي، وكذلك مبارك الشهواني. سالم السندوانة 15 اسم في هذه القائمة. نبأ رشحت لانتزاع الشلفة الذهبية. معطيات نبأ التي سمحت لسالم السندوانة أن يرشحها في ظل وجود العديد من الأسماء. الشوط يا أبو ثامر فيه 16 بكرة من خيرة البكار الحقائق ما شاء الله. هجن الشحانية تدش ب5 اسامي، وهجن الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد العثاني تدش ب5، يعني 5 و5 هذه 10 مطايع. هجن الغرافة اللي حققوا الرمز في مهرجان المؤسس اسمين، 3 اسماء. 3 اسماء. هجن المرخية باسم، هجن الشقب باسم، وهجن البدع باسم. فالشوط الكفة تقول المنافسة بتكون الأغلبية ما بين هجن الشحانية وهجن الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد وهجن الغرافة، لكن دائما تعودنا نشوف هجن الشقب يدشون باسم وياخذون الرمز، وهجن المرخية وهجن البدع كذلك. انت قلت المنافسة بنشوفها بين، وذكرت كل الأسماء. الأغلبية الكل اللي هم الكفة الأرجح. طيب من هي الكفة الأرجح؟ أنا أشوف أن الكفة الأرجح بتكون ما بين هجن الشحانية وهجن الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد فقط. هم الداشين ب5 اسامي و5، هذه 10 مطايع. يعني هم الأقرب من ناحية العدد. طيب من ناحية الكم. طيب الكيف. ما هو بالعدد، الكيف لو قلنا صاحبة الرمز هجن الغرافة انتقلت ملكيتها لهجن الشحانية اللي هي أجيال. أجيال. نبأ وصيفة الرمز مملوكة لهجن الشحانية، اللي جاءت في المركز الرابع. أجيال انتقلت ملكيتها من هجن الغرافة إلى هجن الشحانية، وهي صاحبة الرمز في المؤسس. طيب الآن هي صاحبة الرمز في المؤسس. نبأ هي صاحبة المركز الثاني على أجيال. ذهبت سالم السندوانة مع المركز الثاني وتركت صاحبة المركز الأول، السبب؟ برجع لك بس بكمل لك النقاط اللي هنا. لا الحين خلينا نقف عند النقطة هذه وبعدين نكمل. طيب. تبي. بالنسبة لسبب الترشيح، سن الحقائق سن متقلب في كلا الحالات. طيب. الشيء الثاني انتقال الملكية من عزبة إلى عزبة، هذا يمكن يكون له أثر. يمكن يكون له أثر، يختلف الطعام، يختلف التعليل وكذا، يعني في احتمالات. وبعدين الفرق اللي كان بين نبأ وأجيال كان جزء من الثاني، يعني فرق بسيط. فاحتمالية أن المطية ما تكون بجاهزيتها أو تكون مختلف عليها العلف أو التدريب أو حاجة، هاي تحصل في العزب، كثير من العزب وبالذات في السن الصغير. ولكن نتوقع هي بنسبة كم تصير سالم؟ والله تحصل نسب، يعني في حلال ينتقل في ملكيته محقق يعني رموز أو محقق سيارات، وما يؤدي يمكن أول ركض مع المؤسسة الجديدة، لكن بعد شهر أو شهرين نشوفه يرجع مستواه. لا أنا أقول بنسبة كم؟ يعني هل دائما الحلال اللي ينتقل من عزبة إلى عزبة بعض الأحيان يكون أفضل؟ ما بشرط. ما هو أنا بعرف نسبة كم عند سالم السندوانة اللي يعني ما تقدر يعني تتحكم بنسبة، لكن نقدر نقول نعطيها نسبة 50%. النص يعني. يعني كذلك عندي 50% انه يكون مستواها افضل. نعم. مثل ما قال ابو نواف. نعم. طيب هجن الغرافة عندهم السبعة، جاي في المركز الرابع في مهرجان المؤسس. عندك الجذوب مع الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد، وكلنا نعرف ان الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد هجنه في مهرجان المؤسس ما ظهرت بالصورة اللي احنا نعرفها، لكن في المحل السادس شفنا ظهور هجن الشيخ عبد العزيز بن حمد، ظهور طيب وداخل ب5 اسامي، وحصل على المركز الخامس مع ان مطياه ما ظهرت بالصوره اللي نعرف مطياه فيها، فمعناته حظوظ قويه اليوم في شوط الرمز. فعلا التوفيق باذن الله. فكل التوفيق، كل المشاركين عندهم هجن ان شاء الله فيها خير. الابهريه بعد عند الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بعد جات اعتقد في مراكز متقدمه على الرمز في المهرجان المؤسس. في صعب التكهن، ولكن الكفه تقول صاحبه الرمز ووصيفه الرمز موجوده في الشوط، وحنا نروح مع وصيفه الرمز. واكبر دليل ان الاخوان عندك حتى المحللين. نعم. الكفه راحت 3 رشحوا نبأ و3 رشحوا اجيال. صحيح. فاتمنى التوفيق ان شاء الله. اللهم امين. فرق التوفيق. ابو نواف ذكرت انه قد يكون انتقال المطيه من عزبه الى عزبه يكون في صالحها. صحيح. يتغير مستواها. نعم. يكون الافضل. صحيح. وخصوصا اذا انتقلت الى مؤسسه
مثل مؤسسة هجن الشحانية. صحيح. إذا لو كان صحيح مثل ما ذكرت كان رشحت أجيال. صحيح. ترشحت نبأ. بالنسبة للترشيح نحن ندري أن الحقائق أداءً في مهرجان مثل مهرجان المؤسس بالشكل القوي قد يؤثر نوعا ما في المهرجان اللي عقبه. نبأ ايضا ترى قدمت عرض كبير ويمكن نفس اذا كان في التاثير قد يطولها ايضا. لا انا بسالك ابو نواف، يعني نحن في يوم احنا نتكلم عن صاحبه رمز ووصيفه رمز. صحيح. يتم ترشيح وصيفه الرمز وما نرشح صاحبه الرمز. وانت ذكرت لما قال سالم انه قد يكون ياثر عليها بشكل سلبي الانتقال من عزبه الى عزبه. قلت انت وانت ايضا قد يكون هناك افضليه لها. صحيح. فإذا كانت الأفضلية موجودة ألا تستحق أجيال أن تكون هي المرشحة؟ فعلا هي أجيال. هي على فكرة لهجن الشحانية أجيال ونبأ ونفس المضمر جابر بن سالم بن فاران، ولكن هي وجهات نظر في الترشيح بين صاحبة الرمز والوصيفة. في يوم مهرجان المؤسس، في اليوم اللي التقن فيه الأبكار هذه الثنتين وغيرهم من الأبكار، أنت شفت مستوى نبأ؟ شفنا المستوى نبأ وشفنا مستوى ايضا اجيال، وكان الفارق بين الثنتين ضئيل جدا. فعمليه التعويض قد تكون لصالح احداهن، وقد ياتي اسم اخر مثل السبع اللي احتلت المركز الرابع موجوده ايضا. لا انا اتكلم هل كان اداء نبأ لافت للنظر في اخر الامتار؟ نعم. يعني خلينا نقول لك ان مستوى اجيال في اخر الامتار قبل خط النهايه نزل مستواها. نبأ حاولت تلحق ولكن ما استطاعت تعوض الفارق. اللي نزل يمكن ظهورها المبكر من الحلال هو اللي نزل شوي نوعا ما في نهايته قبل خط النهايه، فتره نزول بسيطه ثم عادت للمنافسه مره اخرى. تعرف انت الشوط في شغل على اجزاء من الثانيه. صحيح. انت لما تشتغل على الشوط وتخطط صح ممكن انك يحالفك الحظ او انك ياتي ايضا تخطيط اقوى من تخطيطك ويقلب عليك الطاوله. ففي ذاك اليوم بكره حضرت حضور الكبار والشبل ما قصر وقدمها على اكمل وجه، لكن يمكن ظهورها المبكر قبل 500 من الحلال اللي هي نبأ كلفها بانها فقدت الرمز. يمكن اليوم ينتبه الشبل للنقطه هذه وتكون نبأ من ضمن الاسماء الموجوده. هي ظهرت في ال 500. ظهرت في ال 500 كان أصدرت عليها الأوامر. أصدرت عليها أوامر أول الحلال. استنزف طاقتها شوي. يمكن استنزف طاقتها وحد منها نزل مستواها نوعا ما، لكن بكرة من أصعب الأبكار ظل هي والجال والسبعة والجذوب. الشيخ عبد العزيز ما ظهر بالمستوى اللي عهدناه في مهرجان المؤسس. اليوم يمكن ظهوره من هذا المهرجان خصوصا أنه عزز مشتريات كبيرة. احنا عرفنا بداية الموسم مشتريات كبيرة لعزبة عزب الشيخ أو عدة عزب عنده مضمرين. أبو نواف أشار أبو نواف في ظل وجود 16 اسم في هذه القائمة إلى 4 أسماء: نبأ، أجيال، الجذوب، وكذلك السبعة. ما استرسلت. لا بسترسل، ما أنت ما خليتني. طيب أبو نواف جايك الأسماء 4 أسماء. بننتقل إلى فاصل ومن ثم نعود لنستكمل بقية الأسماء مع أبو نواف. طيب. الإنجازات ما تجي من فراغ، الاجتهاد والصبر والتوفيق من رب العالمين. كل العالم يتطلع إلى قطر لرؤية هذا السباق. والله طبعا حفل الافتتاح كان أكثر من روعة. مبروك للجمهور اللي حضر اليوم وساندنا. دولة قطر بالذات، يعني احنا عاصمة الرياضة، الكل يسمي الدوحة عاصمة الرياضة. طبعا إقامتها على أرض قطر مهمة بالنسبة لنا ولرماتنا. مساحة رياضية تشاهدونها الخميس الساعة 6 مساء على قناة الريان. مجلة الريان، عدد شهر يناير 2020. سمو الأمير يشهد مسير اليوم الوطني للدولة. سمو الأمير يشارك في عرضتها القطر. ختام مميز لفعاليات اليوم الوطني بدرب الساعي 2019. صانع النماذج المصغرة المصمم صادق السعدي. الفكرة أساس الابتكار. الفنان سلطان المفتاح. سوق واقف معلم خليجي ازداد جمالا بتطويره وتجديده.
سوق واقف، إقبال كبير من الزوار على مهرجان الزهور الثاني. سوق واقف وجهة السياح في قطر على مدار العام. ونقرأ أيضا تحقيقات ولقاءات مختلفة وزوايا مميزة في ملف الثقافة. لقاءات فنية وتغطيات مميزة في ملف ألحان. وقصائد لنجوم الشعر ولقاءات جديدة في ملف أوزان. بالإضافة إلى مقالات متنوعة. يمكنكم متابعة وتحميل المجلة وإصداراتها الخاصة من خلال تطبيقاتها وموقعها الإلكتروني الريان magazine.qa. الريان مجلة تقتنيها. نحييكم بعد هذا الفاصل ونرجع لمن نواف ليستكمل حديثه. 4 أسماء مثل ما ذكرت أيضا تحت الفاصل هي الأخطر أبو نواف. نعم. طبعا الأخطر هذه الأسماء اللي ذكرناها فعلا. نعم. بحكم إنجازات اللي شاهدناه في مهرجان المؤسس وأيضا في التمهيديات، لكن لا نستبعد أن هناك أسماء قوية منهن شواق الهجن الغراف بشرف الزعبي، هذا بكر أيضا ما يستهان بها. ديم الهجن المرخية تحت إشراف عوض بن سعيد بن هدوب، وهذا أيضا مضمر يحسب له حساب وما دخل ديم في هذا الشوط إلا عند دراية تامة بأن ديمة تقدر تخدمه في الشوط، مثل ما تابعناه للشاعر قبل أيام الشوط الأول الرئيسي. كذلك أيضا هجن الشيخ عبد العزيز عندهم عدة أسماء، منهن لحظة ومنهن الأبهرية ومنهن عجلة، هذه الأسماء كلهن. هجن الشقب من الأخطر؟ ما الأخطر عند سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد؟ يمكن القذوب احتلت المركز الخامس، بكره جوية، والأبهرية أيضا أعتقد في أحد المراكز المتقدمة. عجلة هذه جديدة؟ والله المشتريات الشيخ عبد العزيز دائما ما توقف، يمكن تكون جديده ويمكنها من الابكار اللي شاركت في اشواط السيارات. ما شاء الله تبارك الرحمن. بالنسبه للظبي تمثل شعار هجن الشقب، يدخلون دائما باسم واحد ويختطفون الرمز يا ابو ثامر، وهذا من العلامات. هجن الشقب دائما يدخلون باسم واحد ويختطفون الرمز. وسعيد عبد الهادي اكيد مزج باسم الظبي في هذا الشوط، اللي عنده ايضا درايه تامه بقدراته ويعول عليها الشيء الكثير انها تكون من ضمن الاسماء المرشحه في هذا الشوط. اتوقع كذلك النويعس هجن البدع اللي اعتقد العام الماضي حصلوا على رمز. هجن البدع بشرف محمد بن ثاني وعبد الله الفضيل، هذا ايضا مضمر خطير، ووضع البدع في هذا الشوط او النويعس في هذا الشوط للمنافس ونيل شرف الحصول على الشلفة. أتمنى أن نرى شوط بحجم هذه الأسماء، والأسماء كلها زرقاء. أيضا شعار الشحانية مع محمد بن خالد العطية لا تستبعدها من ضمن الأسماء اللي ترشح وتنافس على الشوط. نعم، فالهم التوفيق بإذن الله. فالهم التوفيق إن شاء الله. هذه المشاركة 16 اسم، ولكن الأبرز ما يخص الترشيحات نبأ وكذلك أجيال، 3 ترشيحات على نبأ و3 ترشيحات على أجيال، وكل هذه الأسماء تمتلكها هذه المؤسسة العملاقة هجن الشحانية ومع شبل المضمرين جابر بن سالم من فاران المري. ننتقل إلى قائمة بأسماء الهجن المشاركة في شوط الحقائق القعدان، الشوط المفتوح. عشرة أسماء في هذه القائمة، والأبرز قرهود لهجن الشحانية وكذلك مع شبل المضمرين جابر بن سالم بن فاران المري. كل الترشيحات ذهبت مع قرهود ما عدا أبو نواف ذهب مع القصر لمحمد بن خالد العطية المشاغب. فهناك 10 أسماء أبو نواف، الترشيحات مع قرهود، أنت ذهبت مع القصر. أنا فعلا القصر أعول عليه، لكن ترشيحي يعتقد مع قرهود بالإجماع. الترشيح أنت مرشح على قرهود؟ أعتقد أن الترشيح شو عندك في القائمة، لكن القصر أنت الحين جبت لي اسم القصر. القصر قعود يمكن من أصعب الجعدان في هذه الليل، ولا استبعد أيضا يمكن في المركز الثاني من حيث الترشيح عندي على قرهود. قرهود صاحب الرمز، يعني لو كان قرهود مش موجود في الشوط ما بترشح؟ اكيد اني ارشح القصر. قعود ايضا من
المشاري الأخيرة اللي انتقل لهجن الشحانية تحت إشراف محمد بن خالد بن عطية، قعود لا يستهان به. أتمنى إن شاء الله أن نرى من العلامات الفارقة في هذا الشوط كل المؤسسات داخلة باسمين. قد يعول جميل. على الاسمين وقد تكون للمساندة. يمكن اسم الغراف الاسمين اللي عند الشحانية ب4 أسماء. نعم. مع اختلاف المضمرين. نعم. احنا لو جينا عند الشبل زجب قعودين قرهود وعجيب يمكن المساندة. ايضا محمد بن خالد عطيب شعار سياف والقصر ايضا يمكن سياف مساندة القصر. كذلك انتاج ام الزبار داخلين باسمين وكلنا تحت اداره مضمر واحد اللي هو حمد بن سالم البريك. ثاير نعم محبب وثاير. وكذلك الغرافه اسمين، متعب تحت اداره المدهوشي والمحيه تحت اداره الزعبي، والمحيه ايضا من الاسماء الكبيره واحتل المركز الثاني اعتقد على الرمز. متعب ايضا لا يستبعد انه يكون الليله صاحب الرمز. دائما هجن الغرافه في كل مهرجان لهم مشاركة إيجابية سواء في السن الصغيرة أو السن الكبير، دائما مستمرين معنا ويمكن يبتدون الليلة مع سن الحقائق مع متعب أو المحية وكذلك في الأبكار. أتمنى أن نرى الشوط يا أبو ثامر شوط أيضا 10 أسماء لكن ال10 كلها قوية. نعم. معطيات القرهود سالم السندوانة. والله أبو ثامر الشوط فيه 10 قعدان كلها قوة. واللي يميز الشوط طال عمرك ان هي الشحانه داشه ب4 اسامي، وهجن تاج ام الزبار باسمين، غرافه باسمين، والشيخ عبد العزيز بن حمد خالد باسمين. صاحب الرمز قرهود مع هجن الشحانيه، الوصيف مع هجن الغرافه المحيه، حامي اللي جاء ثالث على الرمز مع شو اسمه مع الشيخ عبد العزيز بن حمد. باختلاف المؤسسات كشغل منافسه بتكون اتوقع حتى المضمرين لو قلنا هجي الغرافه. نعم. مع اختلاف المضمرين هجي الشيخ عبد العزيز بن حمد خالد اختلاف المضمرين يمكن الكفه تكون في الشغل على الشوط بتكون من اللي بيبادر في الشغل على الشوط هجي الشحانيه، لان يعني كل مضمر داش له باسمين واتوقع انهم راح يشتغلوا على الشوط شغل يعني يضمن لهم الرمز. قرهود صاحب رمز واداء قوي، جاب 5 و49 و42 جزء ما شاء الله. 49 توقيت مميز بعد. نعم في مهرجان المؤسس لما اخذ الرمز فكان توقيته مميز، ومع الشبل جابر بن سالم الفاران. نتمنى لهم التوفيق كلهم باذن الله، فلهم التوفيق. هذا فيما يخص الاشواط المفتوحه، ولكن ننتقل الان إلى أرضية الميدان قبل أن نذهب إلى أشواط أم الزبار ومع الزميل محمد بن بريك المري. أسعد الله أوقاتك بكل خير يا محمد. المنافسة أنا أشدها من ناحية التوقعات وكذلك الترشيحات فيما يخص الأشواط المسائية، أشواط الذهب. ومساءك سعيد أبو ثامر أنت وضيوفك الكرام في الاستديو ومشاهدين قناة الريان الفضائية. بالفعل سالم مثل ما ذكرت المنافسة على أشدها، الاستعدادات شاهدناها أبو ثامر قبل أسابيع من بدء هذا المهرجان، يمكن على من بداية الموسم. هذا المهرجان الغالي على قلوب ملاك الهجن في قطر وفي دول الخليج، مهرجان سمو الأمير الوالد. الكل يبحث عن انتزاع ولو شوط نقدي لأهمية هذا المهرجان الغالي على قلوبنا جميعا ولاسم سمو الأمير الوالد. اليوم سالم البداية كانت قوية، التوقيتات تختلف عن التوقيتات في المهرجان الماضي، كسر حاجز الست في أعظم وأكثر الأشواط في الفترة الصباحية. الأعداد في تزايد مثل ما ذكر مدير عام السباقات والأنشطة في ليلة البارحة لقناة الريان. سجل في هذا العام مغايرة عن العام الماضي أعداد هائلة، 7600 مطية سجلت في هذا المهرجان، عدد كبير قارب 10,000. كذلك المشاركين من قطر ومن دول الخليج في ازدياد. اللافت سالم بأن هذا المهرجان شاهدنا فيه القوة، الندية، التنافس. أول أشواط الرموز الذهبية راح تنطلق في هذا المساء في بداية أول أيام المهرجان، راح نشوف منافسة صعبة عن انتزاع أشواط الرموز. نعم، احنا نقول أن أيضا القرارات التي صدرت من اللجنة المنظمة لسباقات الهجن ساهمت أيضا بمشاركة هذه الأعداد في مهرجان سيدي سمو الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه. وكذلك شاهدنا في الفترة الصباحية مثل ما ذكرت أشواط أو توقيتات زمنية مميزة مغايرة عن أول أيام مهرجان المؤسس. أغلب الأشواط استطاعت أن تكسر حاجز الست. الفترة المسائية
أبرز الأشواط أو تقريبا أفضل تيم يسجل 5.49 أو 5.42 5.43. هل نتوقع أيضا أن يكون هناك توقيت مميز في مساء هذا اليوم وبالأخص مع هجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ؟ أكيد أبو ثامر، هذا راح نشوف توقيتات زمنية ليلة. بس للمعلومة سالم، بعد الأمطار اللي شهدها ميدان التحدي تم إضافة نوع من تربة الرمل ممكن ثقل التوقيت شوي. هذه الدورة مرمولة لا شك في ذلك، ومع ذلك شاهدنا توقيتات زمنية في الفترة الصباحية، ونتوقع إن شاء الله يكون في توقيتات زمنية في الفترة المسائية أبو ثامر. نعم. أشواط الرموز الليلة راح تكون مختلفة نظرا لأنها سن مفاجآت، سن الجيل الصاعد، الجيل الجديد، جميع المؤسسات. نعم. أجيال ولا نبأ يا محمد؟ ترشيحات أجيال هي صاحبة الشوط هذا في مهرجان المؤسس. أجيال إذا كانت في مستواها اللي شاهدناه، هي الوصيفة مع الشعار الغرفاوي. نعم، إذا كانت أجيال في مستواها أبو ثامر نظرا لمستواها في مهرجان المؤسس، أتوقع أجيال والعلم عند الله، ونبأ أيضا بكرة ترشح. بس نبأ انتقلت ملكيتها لهجن الشحانية بعد المشاركة. نعم، بعد المشاركة هي الوصيفة على أجيال. الترشيحات بالنسبة للمحللين انقسمت بين نبأ وأجيال، بين صاحبة الرمز والوصيفة. من ترشح؟ ممكن أبو ثامر يكون واحدة من الثنتين للرمز، وممكن المفاجآت واردة. ممكن هذا ما شاهدناه في المهرجان الماضي، دائما يمكن 50% أو تزيد النسبة شوي أتت هجن ما ترشحت واستطاعت تنزع الرموز. الباب مفتوح للمنافسة، وأتوقع المنافسة الليلة صعبة، بتكون على أشدها في مسار هذه الأشواط. نعم. سالم معي. نعم. بس أحد الشباب الإعلاميين المميزين، بنشوف إيش التمسه من الترشيحات وتوقعات الجمهور. أحد الناشطين في وسائل التواصل الاجتماعي مصبح العمري، سعداء بوجودك ويعطيك العافية. مرحبا بك يا أخوي أبو بريك، وجزاك الله ألف خير، ونمسي عليك ونمسي على متابعين قناة الريان. نعم. طبعا اللي لاحظناه يطول عمرك ما شاء الله، شفنا اجتهاد كبير من اخواننا المشاركين. الكل مثل ما انت تفضلت وذكرت، الكل طامح الحصول على نقطة، تسجيل نقطة في هذا المهرجان. نعم. والليلة الحمد لله رب العالمين عندنا أشواط الرموز، الحقائق الخاصة بسمو أصحاب السمو والسعادة، ومثل ما ذكرت أنت الكل مركز على اسمين اللي هي أجيال ونبأ. نعم. ولكن أخوي سالم بن ثامر والمحللين. نعم، ولكن المفاجآت واردة عندنا هني. نعم. هجن الشيخ عبد العزيز نعم بن حمد، ايضا احد المصنفات هنا عندنا صفاء، وعندنا يطول عمرك. كم مشارك سعاده الشيخ عبد العزيز؟ مشارك باسمين ابرزها يطول عمرك، اللي اكثر من اسم، اكثر من اسم، 4 أسماء، ولكن التركيز يطول عمرك انا اتكلم عن الجمهور الخارجي. 5 أسماء، ولكن مركزين الجمهور يطول عمرك على صفاء وعلى الجذوب. وش انجازاتها قبل اليوم؟ صفاء، بالنسبة لصفاء يطول عمرك حاصلة على تمهيدي. نعم. على ما أعتقد الثالث. نعم. أما الجذوب يطول عمرك حاصلة على مرتين في التمهيدي على المركز الأول. عندها نقطتين. نعم. نعم. ترشيحات الجمهور ايش قالوا؟ ايش لمسته من خلال جولتك؟ والله أنا بروح على حسب ما سمعته، تقريبا 90% عند أجيال. عند أجيال. نعم 90%. التوقيت يقول لك الشباب في الاستديو جابوا في المهرجان المؤسس 4 و 45. توقع ليلة كم؟ والله أتوقع يطول عمرك التوقيت ما بيكون الليلة في توقيت أقوى من هذا. في هواء يعني؟ بالنسبة للهواء، ومثل ما ذكرت في التربة جديدة. نعم، هذا يمكن ما يساعد الليلة نشوف توقيت قوي. وأنت ايش ترشح؟ أنا بروح يطول عمرك ويا أجيال. أنا حالي بين حال اليوم هو بعدين الأداء اللي شفناه من أجيال بالفعل تستاهل الترشيح. وبنتطرق للشوط الثاني اللي هو يطول عمرك. عجيب. الوقت شو ترشح الشوط الثاني؟ عجيب يطول عمرك. لهجن الشحانية. والعالم كلهم مرشحين قرهود. لا، أنا بروح ويا عجيب. نعم. ايش انجازاته؟ انجازاته يطول عمرك صاحب الرمز في شوط في المؤسس، لأن هذا اللي يطول عمرك كان انتقلت ملكيته. نعم. كان عند هجن الغرافة تضمير المدهوشي. نعم. وانتقلت ملكيته من بعد المؤسس. نعم. إلى هجن الشحانية. وقرهود في رصيد رمز.
نعم. بيض الله وجهك يا مصبح، شاكر لك ويعطيك العافيه. وجزاك الله الف خير. اذا هذه ابرز التوقعات. اضاف لنا اخونا مصبح بان عجيب صاحب الرمز في مهرجان المؤسس مع هجن ابناء القبائل، وانتقلت ملكيته بعد ذلك الى هجن الشحانيه. سالم، الاشواط بدات تستعد مثل ما تشوف ابو ثامر، المراحل الاخيره لانطلاقه اشواط الرموز. اليك كلمه سالم ولضيوفك الكرام. محمد، وكذلك الشكر ايضا موصول لضيفك الكريم صبح الله يعطيكم العافيه. ولكن الاخوان يقولون عجيب ما نذكر. لا، هل عجيب خذ رمز في مهرجان مع ابناء القبائل؟ اللي خذ رمز مع موجود اللي خذ رمز موجود بعود هذاك مع ابناء القبائل. هو يتكلم يقول كان عند هجن الغرافه وانتقل. الغرافه ما تركض ابناء القبائل. الغرافه ما شاركت بقعود، ما خذ رمز الا بالبكره اجيال صحيح في المؤسس. الشوط القعدان خذ قرهود، دلائل مع هجن انتاج ام الزبار، ونضال مع هجن انتاج ام الزبار في الانتاج. هذا اللي يمكن عنده التباس. اذا كان في ابناء القبائل ماجوب اخذ اللي اخذ ماجوب، او يمكن اخذ شوط عادي، واللي اخذ صوغان عند عجيب ما اخذ رمز، ما اخذ يمكن سياره، يمكن تكون اشواط سياره. اذا مشاهدينا الكرام، الابرز في الترشيحات هو قرهود مرشح لانتزاع الخنجر الذهبي في مساء هذا اليوم في الاشواط المفتوحه. فيما يخص الحقائق القعدان، ننتقل الى اشواط انتاج ام الزبار وقائمه باسماء الهجن المشاركه في شوط الحقائق الكار. ال 17 اسم في هذه القائمة. كل هذه الأسماء أتت لانتزاع الشلفة الذهبية. الأبرز في الترشيحات هي اشتباك بالإجماع، متفقين على اشتباك لهجن إنتاج أم الزبار، هي من تظفر بالشلفة الذهبية في مساء هذا اليوم، ومع المرعب الكبير ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني الهاجري. الأبرز في الترشيحات وبن نواف اشتباك. نعم، اشتباك هي الأبرز في الترشيحات، وصيفة رمز المؤسس على خطها أيضا اللي يشرف على تضميرها المرعب. الثنتين كان عنده، كان دخولها ايضا متقارب. السوق مليء بالاسماء، سواء انتاج ام الزبار او ايضا انتاج اللي عندهم جميل الشيخ عبد الله بن عبد الرحمن مسعود الثاني، عند هادي بن جار الله ايضا بكره في هذا الشوط موجوده، ونتمنى له التوفيق. كذلك سلابه تحت نفس اداره المضمر، نفس العزبه. الشاعره صاحبه الشوط الاول الرئيسي في اخر تمهيدي، متواجده لهجن المرخيه، عوض سعيد بن هدوب يشرف على تضميرها. كذلك اغلب المرشحين او جمعوا على اشتباك نظير ما قدمت. كذلك هجن انتاج ام الزبار يدخلون بعده الاسماء 15 اسم تقريبا، وكل هذه ال 15 اسم جديره بانتزاع المركز الاول، والشاعره ايضا من ضمن الاسماء، وشعار الشيخ عبد الله بن عبد الرحمن ايضا. اتمنى له ان شاء الله التوفيق في ظل وجود هذه الاسماء. من الاخطر على اشتباك؟ الاخطر على اشتباك طال عمرك اتوقع بتكون اللي هي نقوه ومزون والشاعر. نقوه عند بن سلامه، نعم. ومزون عند الجربوعي، عند مبارك مصري، والشاعر عند عوض بن هدوب. وفي الشاعر عند عوض، وفي اسم اللي هو الغزيل عند فران. نعم، بن قريع. دائما شفنا لها مشاركه في المحل السادس وكان ركضها طيب. اتوقع بعد هي سبقت الغزيل، سبقت في المحل السادس، والريم سبقت بعد صاحبة نقطة. فاتوقع يعني بتكون منافسة اغلبيتها عند انتاج ام الزبار. اذا في خطر على انتاج ام الزبار بيكون فقط من الشاعرة اللي مملوكة الهجن المركزي، بيكون فقط من الشاعرة. توقعاتي، لان الشاعرة هي صاحبة الشوط الرئيسي في المحل السادس، في المحلية، وصاحبة أفضل توقيت السادس، وصاحبة أفضل توقيت أيضا. نعم. ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك لهم جميعا وفالهم التوفيق من خلال هذه المشاركة. شوط الإنتاج للحقائق القعدان وقائمة بأسماء الهجن المشاركة.
إذا مشاهدينا الكرام 20 اسم في هذه القائمة، ولكن ذهبت التوقعات والترشيحات مع بحار لهجن إنتاج أم الزبار، وكذلك مع بن سلامة الهاجري عبد الله بن علي بن حمد. نقول فالهم التوفيق بإذن الله من خلال الترشيحات وكذلك من خلال هذه المشاركة. في ظل 20 اسم تذهب الترشيحات مع اسم واحد. الاسم اللي راح يعني رحنا معه اللي هو بحار حاصل على المركز الثالث على الرمز في مهرجان المؤسس. الأول والثاني غير أسمائهم غير موجودة، اللي هو كان نضال صاحب أفضل توقيت وشايش اللي حل على المركز الثاني، مهم مشاركة في الشوط ذا. فالثالث اللي هو أقرب منافس كان عن الرمز اللي هو بحار، ورحنا على الترشيح لأنه هو كان الثالث في شوط الرمز. عندك بعد شلون كان أداء سالم؟ أداء كان زين، توقيته جيد، توقيته بعد زين لأن النضال جايب 43 أفضل توقيت، فأتوقع كان توقيته في 47 أو 46 أو 45. عندك ميار مع عبد الله بن سلامة بعد حاصل على المركز الرابع على الرمز. فالثالث والرابع مع هجن إنتاج أم الزبار ومع نفس المضمر. الخامس أركان مع جابر بن علي بن نجم بعد حصل على المركز الخامس على الرمز في مهرجان المؤسس. في قعود رشحناه احنا بالإجماع تقريبا أتذكر في مهرجان المؤسس، لكن ما ظهر بالصورة. موجود. من هو؟ اللي هو الوسيل لهجن إنتاج أم الزبار مع حمد بن سالم بن زهرة. هذا القعود يعني شفنا لها ركض. الوسيل عندنا اثنين. القعود هذا طال عمرك مع حمد بن سالم بن بريك. انا لو عندي مثلا اسمين برشحهم، لو يعني يحق لي ارشح اسمين في سن الحقائق، كان رشحت الوسيل هو بحار. الوسيل اللي هو ولد الجزيره. نعم، وشفنا منه ركض في المحليات ورشحناه في مهرجان المؤسس، ولكن يمكن يكون عنده واعي صحي. طيب احنا مستعد نغير ترشيحك الان اذا حاب تغير. ما عندي مشكله، مع الوسيل اقدر اغير. ولد الجزيره اذا كان في يومه. لا تقول لي كان في يومه، الان ترشيح انت مرشح بحار. والله احنا رشحنا بحار بشكل رسمي ودعوا فيها نقاط وسياره. شوف سن الحقائق بتغير غيرنا لك، ما عندنا مشكله. غيره، ما عندي مشكله. تقول غيره وانت بتغير. لا اذا انت عند الكلمه هذه نعم خلاص غير مع الوسيل. بتغير مع الوسيل؟ بغير خلاص. مع ولد الجزيره بغير. بتغير؟ بغير، ما عندي مشكله. اذا نعتمد ترشيح جديد لسالم السندوانه، نغير من بحار ويذهب الى الوسيل. نعم ممتاز. الوسيل طال عمرك ولد الجزيره وركض طيب، وشفناه جاء ثاني ورشحناه. اتمنى ان شاء الله يكون في يوم، اذا كان في يوم صعب القعود. صعب والله. مثل ما ذكر سالم، الوسيل يترشح، لكن مشاركته الاخيره ما كانت على المستوى المطلوب، فلذلك الاخوان جميعهم ذهبوا عند بحار نظير ما قدم من اداء. الشوط هذا ايضا مليء بالاسماء، واغلبها انتاج ام الزبار متواجد، سواء يمكن 16 اسم او 14 اسم كلها بانتاج ام الزبار. نضال غير موجود، لكن المرعب مدخل 4 بدل نضال، اللي هو نيشان ومشرف وعادل وكذلك رداد. اعتقد انه يعول ايضا على الشوط، يمكن احد هذه القعدان نيشان او رداد المعول عليه من خلال او يكون بديل لنضال. فالشوط لا يستهان به، حتى وان كان بحار اجمع على الاخوان، لكن الشوط ايضا مليء بالاسماء، وبامكان احد الاسماء يقلب الطاوله على الكل. واتوقع ان المرعب غير المرعب الليله. اعتقد ان البديل يوجد بديل بين 4 الاسماء هذه. يغير. لا انت بتغير اشتباك؟ لا اشتباك ما اقدر اغيرها. طيب انا اتكلم لك. اشوف انا اتكلم لك الاسم الوسيل بس شد ولا ما يغير. لكن انا القعود ما شاء الله تبارك الله قعود طيب. ولد الجزيره والسلاله هذه نحبها، لكن حتى لو ما ظهر في سن الحقائق طال عمرك، واذا شافت الرمز وهي طيبه وبخير صعب انها تخلي. الجزيره ظهرت في سن اللقايه. طيب. يمكن هو ظهوره من سن اللقايه ورايح فله التوفيق باذن الله. التوقيت الزمني كم نتوقع اليوم؟ شوط مفتوحه. ابو ثامر صعب، لكن يمكن في ال 45 نصلها الليله. 45 45 احتمال ان نوصل في هذا المساء. سالم سندوانه اتوقع يمكن يكون 47 48.
يعني من 5 و47. لأن شوف الهواء متحرك، فإذا كان في هواء بعد ما يساعد نطيه على الهواء يحد من إيه. والهواء الموجود عندنا الحين شوف الأعلام تروح عكس الهجوم، عكس السير. عكس السير. يمكن يساندها الكيلوين، لكن الكيلوين الأخيرين ما عندهم ضد. عند الكيلوين اللي فيها الأوامر، اللي فيها الأوامر يكون ضدهن، فهذا يحد أيضا من يكون ينطحها الهواء. نعم. لكن الست مكسورة. إن شاء الله. أكيد إن شاء الله أتمنى. إذا مشاهدينا الكرام بالأغلب أجمع الترشيحات ذهبت مع أسماء لها إنجازاتها في مهرجان المؤسس، ولذلك لو نلاحظ في الترشيحات أنها تتم بشكل واضح بين جميع المحللين والخبراء على اسم أو اسمين فقط فيما يخص الشوط الأول المفتوح. سندوانة غير في آخر الأشواط من بحار إلى الوسيل، إذا 5 ترشيحات على بحار ترشيح، 1 على الوسيل ولد الجزيرة من سالم السندوانة. غدا بإذن الله سوف نكون أيضا على موعد مع الأشواط العامة، سوف نكون على موعد مع 22 شوط لسن الحقائق البكار والقعدان. من ضمن هذه الأشواط أشواط الرموز في الفترة المسائية، 4 أشواط سواء كان الأشواط العامة أو أشواط الإنتاج والرموز بالانتظار. في برنامج الريس مع الزملاء بإذن الله سوف يكون هناك تحليل مفصل لأشواط الفترة الصباحية وكذلك أشواط الرموز، أشواط الفترة المسائية، وأيضا الأسماء التي سوف تشارك بإذن الله في يوم الغد على الرموز. فنتمنى التوفيق لجميع المشاركين. نحن أيضا معكم وصلنا إلى خط النهاية في هذا المساء، إلى أن نلتقيكم غدا. نشكر محللين سالم السندوانة وكذلك راشد السعدي على هذا الحضور وكذلك على ما قدموه من خلال مسار هذه الحلقة المصاحبة لمهرجان سيدي سمو الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه. نلتقيكم غدا بإذن الله في تغطية جديدة. إلى غدا، نترككم برعاية الله وإلى اللقاء. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه وعليه سبحانه وتعالى نتوكل ونستعين. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله مساءكم بكل خير. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة، حيث نتواصل مع حضراتكم في أول أيام هذا المهرجان السنوي الكبير، هذا المهرجان الذي يحمل الاسم الغالي على قلوب ملاك الهجن في دولة قطر وفي دول الخليج، مهرجان حضرة صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه، حيث أتت التوجيهات السامية والأوامر الكريمة بإقامة هذا المهرجان من سيدي حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه،
من كل سوء ومكروه. وينطلق هذا المهرجان في أول أيامه في هذا اليوم، يوم السبت 18 من يناير لعام 2020 والموافق لل23 من جمادى الأولى لعام 1441. وهكذا تنطلق أشواط الرموز. أول أشواط المساء شوط الشلفة الذهبية، شوط مفتوح لهجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ. ينطلق هذا الشوط الرئيسي، هذا الشوط القمة عبر قناة الريان الفضائية، قناة الدوري والكاس، موقع الأبرقة لسباقات الهجن ووسائل التواصل والإعلام في كل مكان تنقل هذا الحدث الهام. فمرحبا بالمشاهدين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالمستمعين. ينطلق شوط الشلفة بأسمائه المزلزلة لأركان هذا الميدان، بجيل المستقبل، بلبنة المستقبل، بهذا الجيل الصاعد. من نجمة هذا الشوط الأول الرئيسي؟ الله يا سلام، دقة القلوب مع انطلاقة هذا الشوط. فلمن الشلفة الذهبية للحقائق البكار في هذا الشوط المفتوح، في هذا الشوط الملتهب، في هذا الشوط المكتظ بالأسماء. مقدمة الشوط ومن تحتل المركز الأول، لحظة على المركز الأول، لحظة على صدارة الشوط، لحظة مع الشلفة، لحظة مع الجائزة العينية القيمة التي رصدت للفائزة بالمركز الأول. تعود ملكية لحظة لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل أحمد آل ثاني. يضمر لحظة مالك بن عبد الله بن شامس آل محاربي. بينما دور المركز الثاني وصلت شكل اللي ما لها شكل، اللي ما لها مثل. يا مرحبا بشكل وبشعارها، شعار هجن الشحانية على المركز الثاني. شكل تتقدم مع المضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران. بينما دور المركز الثالث تصل في المركز الثالث النواعس لهجن البدع. من تبدع وتمتع في شوط الشلفة. يا الهامل يركز، يا الهامل اسم واحد عندك بينما بقية الأسماء على عدة أسماء. ركز يا الهامل، ورقة رابحة يزج بها في هذا الشوط مع هجن البدع. يتابعها المضمر المميز محمد بن ثاني بن عبد الله الهاملي في التضمير. دور المركز الرابع تتقدم فيه ظن، تتحرك ظن، تتسلل ظن مع المركز الرابع من هجن الشحانية مع المضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران. كان الله في عون الشبل، عنده اسمين لامعين مع أجيال ومع نبأ إن صبت وانهالت عليها الترشيحات في ليلة البارحة في استديو قناة الريان مع المحللين المميزين. رشحوا أجيال ورشحوا نبأ، وحتى اللحظة لم يأتي أي من هذه الأسماء. المركز الخامس تتقدم زرقاء، تتقدم زرقاء، تتسلل زرقاء لهجن الشحانية مع المشاغب. شاغب يا المشاغب، يا محمد يا بن خالد يا العطية. العودة إلى شكل. الله، بدأت التحركات، بدأت اللمسات، بدأت أيضا المفاجآت. الشكل مع المركز الأول لهجن الشحانية، شعار الذيبة والعفريت مع المركز الثاني. الله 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 يا سلام، هجن البدع التابعة والمملوكة لسمو الشيخ محمد بن خليفة آل ثاني. يا ما صال هذا الشعار وجال في السيوف، شعار العفريت، شعار الذيبة. نبا تصل أو أجيال تصل أحد المرشحات. وصلت نبا يا سلام. هجن الشحانية الشبل يجازف بهذين الاسمين من 1500 متر الأخيرة. 1200 في هذه اللحظات نقترب من لوحة الإعلان. شكل وأجيال، شكل ونبأ، شكل ونبأ، وسيطرة شحانية مع المضمر الشبل يثبت بأنه أقوى المضمرين في مساء هذه الليلة. الشلفة يا الشبل، الشلفة بالانتظار. هجن البدع تحركت على صعيد المركز الثالث لتنتقل إلى الثاني. والأبهرية قادمة لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني. يقدم الأبهرية مع المضمر محمد بن مبارك بن سعيد النابت. ولكن نبأ يا سلام. الشلفة روح يا الشبل روح. يصل شعار سعادة الشيخ عبد العزيز باسمين لامعين. يا سلام،
يا هي معركة طاحنة، يا هي معركة طاحنة. لبهرية تبهر الجمهور بهذا العرض بهذا الأداء، ولكن نبأ معها النبأ اليقين، معها النبأ اليقين. نبأ الشلفة وصلت أيضا الجذوب، وصلت الجذوب. سعادة الشيخ عبد العزيز شعاره يقتحم المقدمة بالجذوب ولبهرية، ولكن نبأ والجذوب. الشلفة شحانية مع نبأ راعية الترشيحات، أيضا انصبت عليها الترشيحات. الشلفة مع نبأ مع الشلفة. الشحانية تنتزع الشلفة بقيادة الشبل، بقيادة المضمر جابر بن سالم بن فاران. إذا الترشيحات لم تأتي من فراغ. أهني من رشحوها، أحيي المحللين على المعرفة، على التدقيق، على التمحيص. الشلفة مع نبأ. تهانينا وسلام يا نبأ، سلام تهانينا. والناموس يجني الشحانية وللشبل جابر بن سالم بن فاران. المركز الثاني لبهرية لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني. المركز الثالث الجذوب لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني. المركز الرابع أجيال لهجن الشحانية مع جابر بن سالم بن فاران. المركز الخامس وصلت شكل لهجن الشحانية مع جابر بن سالم بن فاران. إذن شوط ملتهب ما بين لبهرية والجذوب، ولكن نبأ المرشحة الأبرز ب3 أصوات من قبل محللين قناة الريان الفضائية. تنتزع الشلفة الذهبية في هذا المساء، وأهني المحللين على من رشحوا نبأ على إضافة 3 نقاط لرصيدهم. إذن هناك تنافس في الاستديو وتنافس في الميدان ما بين الهجن. الشلفة الذهبية تذهب إلى هجن الشحانية 5 دقائق 44 ثانية 52 جزء من الثانية. التهاني والناموس على هذا التوقيت المميز لهجن الشحانية، وأهني المضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران من قاد نبأ لانتزاع الشلفة الذهبية في أول رموز مهرجان سمو الأمير الوالد. المركز الثاني وصلت لبهرية، قطعت المسافة في 5 دقائق 47 ثانية 15 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني. التهاني موصولة لمضمر لبهرية محمد بن مبارك بن سعيد النابت. وصيفة الشلفة الذهبية المركز الثالث وصلت فيه الجذوب، قطعت المسافة في 5 دقائق 47 ثانية 69 جزء من الثانية. تهاني مرة أخرى لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني. وتهانينا للمضمر مالك بن عبد الله بن شامس آل محاربي. وتهانينا أيضا لك يا أبو سحيم على الفوز بالمركزين الثاني والثالث. تهانينا وناموس لجميع الفائزين. وشوط الخنجر الذهبي شوط مفتوح للحقائق القعدان يستعد في هذه اللحظات للانطلاقة. وأنقل الكلمة والميكروفون لأخي وزميلي مطلق بن علي العنزي، متمنيا له ولكم التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا محمد بن بريك المري. أيها الإخوة المتابعون المشاهدين الكرام في كل مكان، أسعد الله مساءكم جميعا بكل خير. أحييكم في هذا اليوم الخاص بانطلاقات المهرجان الكبير على سيف حضرة صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله ورعاه، حيث استونفت في صبيحة هذا اليوم وفي تمام الساعة 6 من صباح هذا اليوم إعلانا رسميا بانطلاق هذا المهرجان السنوي الكبير. ننطلق مع هذه الأمسية الذهبية، مع هذه الأمسية الغير في هذا المهرجان الكبير. بداية نتقدم بالشكر الجزيل للجنة المنظمة لسباقات الهجن على رأسهم سعادة الشيخ حمد بن جاسم بن فيصل آل ثاني، ونائبه سعادة عبد الله الكواري، وأيضا شعلة النشاط في ميدان الشحانية أخي الأستاذ مبارك بن محمد البادي على ما يقدمون من نجاحات مميزة في هذا الميدان، ميدان الشحانية. ننطلق مع هذا الشوط
الشوط الرئيسي مع هذا الشوط الغير في هذا المساء، شوط ذهبي له خنجر ذهبي في خط النهاية لمن يفوز، لمن يحقق الناموس في هذا المسار. 4 كيلومترات اندفعت هذه السبك، هذه الأصايل، هذه الشعارات. نهني هجن الشحانية خاطفة الشلفة في شوطنا الماضي مع نبا بقيادة جابر بن سالم بن فران المري. يا سلام، ننطلق مع هذا الشوط الرئيسي، الشوط الخنجر المفتوح. ننطلق مع المركز الأول، مع المركز الأول مع عجيب على المركز الأول. شعار الشحانية، الشحانية طماعين شوي الليلة، طماعين. خذوا الشلفة قبل لحظات، قبل شوي اخذين الشلفة، يبغون الخنجر الذهبي. يا سلام، الخنجر المفتوح يا اخواني. لمن من هذه الشعارات؟ ارى الشعار الشحانية على المركز الاول بمتابعة من يتابع نبا جابر بن سالم بن فران. يليه بالمركز الثاني متعب الغرافة، والغرافة غنية عن التعريف بشعار سعادة الشيخ حمد بن جاسم بن فيصل آل ثاني وأنجاله الكرام. يقود متعب المضمر سالم بن عامر المدهوشي. شعار من شعارات الشحانية يتدخل على المركز الثالث. مرحبا بقرهود، هذا قرهود اللي يطرونه، هذا قرهود اللي بالمركز الثالث. هذا هو بشعار هجن الشحانية. المحللون أجمعوا على قرهود كما أجمعوا على نبا في شوطنا الماضي. هذا هو قرهود على المركز الثالث بشعار هجن الشحانية بمتابعة جابر بن سالم بن فران. قرهود صاحب الخنجر في سباق المؤسس الماضي. وين وصلنا؟ عند المركز الرابع من الجانب الآخر. شعار من شعارات الغرافة المحية الوصيف في سباق المؤسس على المركز الرابع بشعار هجن الغرافة بقيادة سعيد بن راشد الزعبي. عطوني المركز الخامس لاضي بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني، يتابع مالك بن عبد الله بن شامس المحاربي. هذا النداء الأول يا أخواني، نداؤنا الأول لهذه المجموعة التي تتكون من 5 شعارات، 5 أسماء، 5 نجوم باحثة في طريق الناموس في هذا المسار. عن الخنجر الشحانية تسيطر باسمين عملاقين، اسمين كبيرين، رقم 10 ورقم 11 على المركز الأول وعلى المركز الثاني. عجيب وقرهود يقودهما المضمر جابر بن سالم بن فران، المضمر شبل المضمرين الذي خطف الشلفة قبل لحظات. طامع بالخنجر. الغرافة قادمة، شعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني قادم مع حامي. مرحبا بحامي، مرحبا يضمن راشد بن بطي الزعبي. ولكن الشحانية قادمة بكل قوة إلى الخنجر، إلى رئيس القعدان. الخنجر يا قرهود، الخنجر يا عجيب، الخنجر يا حامي. ولكن قرهود اطمئنوا يا محللون، اطمئنوا. 3 نقاط أخرى بعد نبا مع قرهود على المركز الأول. شبل المضمرين، والله طماع شبل المضمرين. جابر بن سالم بن فران خذ الشلفة، خذ الخنجر، واهدى الشحانية الناموس. يا سلام، تهانينا والناموس لهجن الشحانية على انتزاع وتحقيق قرهود في هذا المساء ناموس الشوط الرئيسي الأول بعد نبا، ليحقق شعار الشحانية رمزين ذهبيين متتاليين. يا سلام، تهانينا والناموس على فوز قرهود المركز الثاني.
المركز الثاني عجيب الهجن الشحانية. المركز الثالث لاضي لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني. المركز الرابع المحيي الهجن الغرافة. المركز الخامس القصر لهجن الشحانية. تهانينا والناموس متابعينا ومشاهدينا الكرام، تهنئات على الهواء مباشرة نزفها لهذا الشعار الأدعم الكبير، الشعار الغالي. 5 دقائق 45 ثانية و25 جزء من الثانية. رمزا آخر في هذا الموسم مع قرهود يحققه، رمزا طبعا ذهبي لهذا القعود البطل. تهانينا والناموس أيضا للمضمر جابر بن سالم بن فران. المركز الثاني 5 دقائق 46 ثانية 73 جزء من الثانية. عجيب أيضا حل وصيفا في هذا الشوط مع المضمر نفسه جابر بن سالم بن فران بشعار هجن الشحانية. المركز الثالث لاضي لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني مع مالك بن عبد الله بن شامس المحاربي. التوقيت الزمني 5 دقائق 47 ثانية 19 جزءا من الثانية. المركز الرابع المحيي الهجن الغرافة مع سعيد بن راشد الزعبي. والمركز الخامس ليس القصر بل حامي لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني بقيادة راشد بن بطي الزعبي. تهانينا والناموس. هذه المراكز الذهبية في هذا الشوط الرئيسي. شعار الشحانية يخطف رمزين ذهبيين متتاليين وغاليين في هذا المساء ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير على سيف حضرة صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله ورعاه. بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى بركة الله دائما وابدا نستعين. متابعينا مشاهدينا الكرام، اسعد الله مساكم وجميع اوقاتكم بكل خير. احييكم بتحية الاسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة في هذا المهرجان الغالي، المهرجان السنوي لسباقات الهجن العربية الأصيلة على سيف صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه من كل سوء ومكروه. على بركة الله وتوفيقه تنطلق هذه الأسماء في شوط الشلفة الذهبية للحقائق الابكار. الانتاج هنا الانتاج الفريد، هنا الانتاج النادر. تشارك هذه الاسماء الكبيرة، الاسماء المثيرة في هذا الشوط. اتقدم مباشرة مع المركز الاول، ارى البداية والصدارة. هنا الريم مع المركز الاول، هجن ام الزبار مبارك بن محمد بن علي الجربوعي المري يقدم لنا الريم هنا بشعار هجن ام الزبار. الله يا الريم. المركز الثاني حلت في مركز الوصافة، وصلت الغزيل هجن ام الزبار. يأتي هنا فارام بن محمد بن حمد بن قريع يقدم لنا الغزيل على ثاني الاسماء. المركز الثالث تتقدم في ثالث الاسماء لؤلؤة مع المركز الثالث، لؤلؤة مع ثالث الاسماء هجن ام الزبار. جابر بن علي بن جابر النجم المري يقدم لنا لؤلؤة في ثالث التحديات. المركز الرابع وصلت نقوة في شوط النقوة، تتقدم هنا نقوة بشعار هجن ام الزبار. عبد الله بن علي بن حمد بن سلام الهاجري يقدم لنا نقوة، ولكن اشوف التغيير من قبل الشاعرة غيرت. هنا هجن المرخية عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي يقدم لنا الشاعرة هنا شعار هجن المرخية في هذا التحدي، في هذا الصراع ما بين المنتجين. هنا الانتاج الفريد يشارك في هذا الشوط، شوط
تعطي النقوة. الله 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 الله، أتقدم وأعود مع المركز الأول. هنا الريم لا زالت متحكمة، ولكن الغزيل غيرت وانطلقت مع المركز الأول. هجن أم الزبار، هجن أم الزبار يتقدم هنا مع الغزيل. فاران بن محمد بن حمد بن قريع المري يتقدم مع المركز الأول. ثاني الأسماء تصل الريم هجن أم الزبار. مبارك بن محمد بن علي الجربوعي المري يتقدم في مركز الوصافة. هنا بحثا عن الشلفة الذهبية زايدا تويوتا ستيشن جي اكس ار. الله يا الريم، ولكن الشاعرة واصلة على ثالث الأسماء. هجن المرخية تعود لسعادة الشيخ عبد الرحمن بن جاسم بن عبد العزيز. الثاني يقدم لنا الشاعر عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي. يلا يا الوهيبي، يلا يا الوهيبي، يلا يا ابو سعيد. يتقدم مع المركز الثالث. المركز الرابع تتقدم في رابع الاسماء. تصل نقوة هجن ام الزبار. عبد الله بن علي بن حمد بن سلامة واصل ما منه سلامة. يتقدم مع نقوة على رابع الاسماء. المركز الخامس لؤلؤة هجن ام الزبار. جابر بن علي بن جابر النجم المري. الامتار الاخيرة، اللحظات المثيرة، لحظات الشلفة لمن؟ الشلفة الذهبية. هجن ام الزبار، هجن المرخية، التحدي. الله الله، انطلقت الغزيل، انطلق فاران يا فاران يتقدم مع المركز الاول. ولكن الريم مع المركز الثاني. هجن ام الزبار، هجن المرخية، الشاعرة شلف الانتاج مع هجن المرخية. عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي انطلق مع الشاعرة على اول الاسماء. الشلفة مع هجن المرخية تعود لسعادة الشيخ عبد الرحمن بن جاسم بن عبد العزيز. الثاني هجن المرخية. تحية لبن هدوب. سلام يا الشاعرة، سلام. الشلفة الذهبية مع الشاعرة مع هجن المرخية. سلام عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي من قدم لنا الشاعرة بهذا المستوى الكبير. المركز الثاني، ثاني الأسماء وصلت الغزيل. هجن ام الزبار المركز الثالث اشتباك هجن ام الزبار. المركز الرابع وصلت الريم هجن ام الزبار. المركز الخامس لؤلؤة هجن ام الزبار. اذا متابعينا مشاهدينا الكرام، شاهدنا هجن المرخية وشاهدنا الشاعرة التي تعود لملكية سعادة الشيخ عبد الرحمن بن جاسم بن عبد العزيز. الثاني وحضر عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي قائدا لمسيرة الشاعرة هنا بهذا الإبداع وهذا التميز في شوط الإنتاج والشلفة الذهبية مع الشاعرة ومع شعار هجن المرخية. 5 دقائق 47 ثانية 39 جزءا من الثانية تهانينا والناموس لسعادته على هذا الفوز والانتصار. سعادة الشيخ عبد الرحمن بن جاسم بن عبد العزيز الثاني على انتزاع الشلفة الذهبية. المركز الثاني الغزيل هجن ام الزبار. فاران بن محمد بن حمد بن قريع المري. 5 دقائق 49 ثانية 5 أجزاء من الثانية تهانينا والناموس. المركز الثالث الغزيل مع المركز الثاني. 5 دقائق 49 ثانية 7 أجزاء من الثانية تهانينا والناموس لهجن ام الزبار. المركز الثالث حضرت اشتباك هجن ام الزبار. ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني توقيت اشتباك الحاصلة على المركز الثالث.
توقيت اشتباك هجن أم الزبار. من قدم لنا اشتباك ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني. 5 دقائق 49 ثانية، 7 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وبه نستعين ومنه دوما نطلب التوفيق والسداد والنجاح. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، أسعد الله مساءكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في هذا المساء في الأشواط الرئيسية في منافسات الذهب في هذا المهرجان السنوي الكبير لسباقات الهجن العربية الأصيلة على سيف صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه. على بركة الله ينطلق رابع رموز هذا المساء شوط الخنجر، خنجر القعدان، ضمن هذه الأشواط الخاصة بالإنتاج والمنتجين. أبدأ مع هذه الانطلاقة، أبدأ مع هذه الأسماء المميزة، أتابع الصدارة، أتابع التحدي في يوم الذهب، في منافسات الأقوياء، في أشواط الرموز. أبدأ هناك أتابع التحدي. الله، الخنجر، الخنجر في الانتظار، زايد التويوتا ستيشن، هناك جي اكس ار في الانتظار للفائز بالمركز الأول. أبدأ بالبداية، أتابع الصدارة، أتابع عاني على أول المراكز، أتابع عاني لهجن أم الزبار مبارك بن محمد بن صرير من يتابع في التضمير، بينما أتابع بحار القادم مع ثاني المراكز لهجن أم الزبار بقيادة وتضمير عبد الله بن علي بن سلامة الهاجري. وثالث الأسماء هنا الوصول من المجهر لهجن أم الزبار بقيادة فاران بن محمد بن قريع يتقدم مع ثالث المراكز، بينما رابع الأسماء وصل ميار لهجن أم الزبار عبد الله بن علي بن سلام الهاجري في المتابعة والتضمير، بينما خامس الأسماء أتابع التقدم، أتابع هناك وصول من المشهر لهجن أم الزبار فاران بن محمد بن حمد بن قريع يتابع في التضمير. هذه الأسماء، هذه التحديات في شوط الخنجر، خنجر القعدان، في تحديات هذه الأشواط الخاصة بالإنتاج. ولكن أعود مع عاني إلى الرمز الغالي هناك على أول المراكز. عاني لهجن أم الزبار يتقدم الجميع، ينطلق بالبداية بقيادة بن صرير مبارك بن محمد بن صرير من يتابع عاني، من يضمر عاني. ولكن شوف القادم، وصل المجهر لهجن أم الزبار فاران بن محمد بن قريع القادم مع ثاني المراكز. ولكن الله يا بحار يصل لهجن أم الزبار عبد الله بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري في المتابعة والتضمير. وصل زاجل لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني متعب بن عبد الله بن فهيدان يصل في هذه اللحظات. الله يا التحديات، الله يا شوط الخنجر، خنجر القعدان. الله ولكن أتابع، وصل نيشان لهجن أم الزبار، ووصل أيضا الشهواني ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني يتقدم في هذه اللحظات. ولكن وصول هناك، وصول من الأوسيل هجن أم الزبار حمد بن سالم بن حمد بن بريك بن زاهرة يصل. الله يا الأسماء، ولكن أعود إلى الصدارة. عاني للناموس الغالي
عالي، الله يعاني نحو الخنجر، نحو الانتصار، عاني لهجن أم الزبار مبارك بن محمد بن صرير في المتابعة والتضمير، ولكن الله يا القادم وصل ميار، وصل ميار لهجن أم الزبار، وصل بالسلامة عبد الله بن علي بن حمد بن سلام الهاجري يتابع في التضمير. الله الله يعاني، الله يعاني ميار وعاني انتاج ام الزبار، الانتاج الفاخر، ولكن الله يا بن صرير بن سلامه ما من سلامه، ما من سلامه يغير في هذه اللحظات. ميار مع الخنجر، هجن ام الزبار مع ميار، وهناك عاني وميار، ولكن الله يا بالسلامة يقدم ميار عبد الله بن علي بن حمد بن سلام الهاجري مع الانتصار، مع الفوز. الله ام الزبار، هجن ام الزبار هنا مع ميار مع الانتصار. الله بالسلامة يخطف الخنجر مع هجن ام الزبار هنا مع ميار مشكور يا المحنك على هذا الاداء والانتصار. تهانينا والناموس لهجن ام الزبار على هذا الفوز وحصول ميار على خنجر القعدان الثاني ايضا لعبد الله بن علي بن حمد بن سلام الهاجري. ومشكور يا المحنك، مشكور من قدم لنا ميار في هذا الشوط خاطفا الخنجر، خنجر القعدان الانتاج. تهانينا والناموس. بينما وصل عاني في ثاني المراكز لهجن ام الزبار، ثالث اركان الوصول من الوسيل لهجن ام الزبار، ورابع المراكز وصل مشاهدينا الكرام الوسيل ايضا لهجن ام الزبار، وخامسا كان الوصول من جلاد لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا متابعينا في كل مكان. نعود بالتوقيت الزمني ولحظة وصول ميار إلى خط النهاية، معلن هذا الانتصار، معلن هذا الفوز، والخنجر خنجر القعدان الانتاج ذهب مع انتاج ام الزبار، وميار حاضرا ب5 دقائق 49 ثانية 5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن ام الزبار وللمحنك عبد الله بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز وصل عاني لهجن ام الزبار ب5 دقائق 49 ثانية 42 جزء من الثانية. الثانية ايضا لمبارك بن محمد بن صرير. بينما وصل في ثالث المراكز الوسيل، وصل الوسيل مشاهدينا الكرام لهجن ام الزبار ب5 دقائق 52 ثانية و50 جزء من الثانية. الثانية ايضا لمن تابع الوسيل ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام، ورابع رموز هذا المساء سجل مع ميار. تهانينا والناموس لهجن ام الزبار، تهانينا والناموس للجميع.
الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أرحب بكم أجمل ترحيب بهذه الانطلاقات المميزة بأول أيام مهرجان الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. نتواصل باندفاعة أشواط الحقائق. شوطنا الخامس لفئة الحقائق بكار ينطلق من مسافة 4 كيلومترات. هناك سيارة رصدت لصاحبة المركز الأول من بين هذه الأسماء والشعارات الكبيرة التي تنطلق باحثة عن الناموس وعن الانتصار. نبدأ بعد المراكز، نبدأ مع الأسماء والشعارات الكبيرة التي تتواجد في هذه المنافسة المميزة. أول المراكز تتواجد شوميلة لهجن الغرافة بمتابعة المدهش سالم بن عامر المدهوش الذي يتابع شوميلة على الصدارة حاملة الشعار هجن الغرافة. بينما المركز الثاني وصل الظن لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني وحسين بن محمد بن سفران في المتابعة والتضمير. بينما المركز الثالث القادمة هنا الرها لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية يتابع الرها على المركز الثالث. المركز الرابع شعار هجن الغرافة غادم مع الوارية، وحاضر هذا الشعار المميز مع هذه الأسماء الجميلة. الوارية على المركز الرابع بمتابعة المدهش سالم بن عامر المدهوشي. بينما المركز الخامس ننتقل مباشرة مع القادمة والحاضرة هنا هيمنة لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري الذي قدم لنا نبا وقرهود حاصلتا على الشلفة والخنجر الذهبية في هذا المساء المميز. ها هو هذا الشعار يتقدم في هذا التحدي، يتواجد بهذه المنافسة باحثا عن إنجاز آخر في هذا المساء المميز. هذه نتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء التي تسيطر على دائرة النداء والإذاعة بأول نداء تنفع على مسامعكم بالوفاء والتمام. للخمس الأسماء المميزة الباحثة عن الانتصار، الباحثة عن هذا الإنجاز الجميل. ولكن نعود مع هجن الغرافة. شوميلة مع البداية ما زالت تنفرد في مقدمة هذا الشوط بقيادة المدهش سالم بن عامر المدهوشي. يتابع شوميلة الحاملة والقادمة بشعار هجن الغرافة حاضرة على الصدارة. بينما المركز الثاني قادم ظن بهذا الشعار المميز، بهذا الشعار الجميل الذي ينطلق في هذه المنافسة، شعار سعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني وحسين بن محمد بن سفران. يتابع ظن على المركز الثاني. المركز الثالث وصلت الرها لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية. بدأ بالمشاغبة بتحرك الرها من المركز الثالث إلى المركز الثاني. المركز الرابع القادمة محبة لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. وخامسا الوارية لهجن الغرافة، ولكن تسللت مياسة لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. هذه نتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء الكبيرة والنجوم اللامعة والساطعة في هذا التحدي الكبير في نداءنا الثاني. للخمس النجوم المميزة المنطلقة في هذا التحدي المتواجدة في هذا المسار. هناك سيارة رصدت لصاحبة المركز الأول تنتظر عند خط النهاية، ولكن شوميلة ما زالت مع البداية. الكيلومتر الأخير والخطير الفاصل عن الناموس، الفاصل عن هذا الانتصار وهذا الإنجاز في هذا المساء المميز. شوميلة على البداية حاملة شعار هجن الغرافة بمتابعة سالم بن عامر المدهوشي، ولكن قادمة محبة لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. بدأ الشبل بدأ يتحرك في هذا التحدي، بدأ يسير بخطى ثابتة نحو الانتصار. وصلت شوميلة، ولكن محبة
محبة تسللت محبة إلى الصدارة مع هجن الشحانية بصدارة هذا الشوط، باحثة عن هذا الإنجاز، باحثة عن السيارة، باحثة عن الهاتريك بشعار هجن الشحانية. ومع الشبل جابر بن سالم بن فرار المري يقدم لنا هذا الأداء المتميز وهذا العرض الجميل بدون أوامر وبدون تحريكات. محبة تقترب من الانتصار، تقترب من هذا الإنجاز المميز. نبا وقرهود ومحبة، هنا الشبل يحتكر الأشواط المفتوحة في هذا المساء المميز. هجن الشحانية، الشعار الأدعم، الحاضر، المتواجد دائما، المقدم للأسماء المميزة، المقدم للعروض الجميلة. تهانينا والناموس لهجن الشحانية وعشاق ومحبي هذا الشعار المميز. تهانينا والمبروك على فوز محبة وتحقيق الإنجاز لهجن الشحانية وإلى الشبل جابر بن سالم بن فران المري المركز الثاني. وصلت الراحة لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية المركز الثالث. وصلت ريمية لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني المركز الرابع. وصلت هيمنة لهجن الشحانية المركز الخامس وصلت تنفيذ لهجن الغرافة. هكذا مشاهدينا الكرام مستمعين الأفاضل تابعتم معنا المنافسة والتحدي في معركة هذا الشوط الطاحنة. فكان الشعار هجن الشحانية مهيمن على الأشواط المفتوحة في هذا المساء، الحاضر والمتوج في هذه المعركة الطاحنة مع محبة محقق ناموس هذا الشوط. 5 دقائق 49 ثانية 31 جزء من الثانية. تهاني وناموس لهجن الشحانية وتهاني للشبل جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الثاني الرهاء 5 دقائق 51 ثانية 82 جزء من الثانية. تهاني وناموس لهجن الشحانية وتهاني المشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الثالث جاءت في المركز الثالث ريمية 5 دقائق 53 ثانية 20 جزء من الثانية. تهاني وناموس لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني على فوز ريمية في المركز الثالث. تهاني للمالك بن عبد الله بن شامس بن سالم المحاربي من تابع ريمية حاصلة على المركز الثالث. تهاني وناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. انطلق حفلنا الكريم الشوط السادس بتعداد أشواط ومنافسات وتحديات هذه الفترة المسائية مع منافسات السن الحقائق للأشواط المفتوحة لشعارات الشيوخ والسعادة الحاضرة بمسافة 4 كيلومترات. لنتابع معكم مسيرة وتحديات هذه الأسماء وإلى المركز الأول والصدارة والمقدمة السيج على المركز الأول التواجد من شعار هجن إنتاج أم الزبار عبد الله بن علي بن سلامة من خطف الخنجر الذهبي. يقدم السيج الحاضرة والمتواجدة أو هنالك الحاضر والمتواجد مع المركز الأول والصدارة. المركز الثاني التواجد من هداد لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية من يقدم لنا تحديات هداد مع المركز الثاني. المركز الثالث الشعار الغرفاوي مع ثالث التحديات ومع انطلاقة الوسمي لهجن الغرافة بمتابعة المدهوشي سالم بن عامر المدهوشي مدهش المضمرين من يقدم لنا انطلاقة الوسمي. المركز الرابع شعار هجن إنتاج أم الزبار قادم بتحدياته مع المركز الرابع ومع مسيرة وصول وتقدم الفايز. وهنالك أيضا الأسماء القادمة والواصلة بالفعل. الريح قادم لهجن إنتاج أم الزبار حمد بن سالم بن بريك من يتابع بالتضمير. وهنالك الوصول والتقدم من الجانب الأيمن الفايز لهجن الشحانية بمتابعة جابر بن سالم بن فاران من خطف أيضا الشلفة والخنجر الذهبي وخطف شوطنا الماضي. يقدم لنا اسما مميز ليذهب بالنقطة الرابعة مع تواجد الفايز ومع أيضا تسلل الفايز نحو المركز الثاني بهذه
هذه اللحظات. هذه هي الأسماء المتواجدة المنطلقة والباحثة عن التويوتا لاند كروزر بيكاب. الله، الأسماء والمقدمة والصدارة. الوسمي بدأ يندفع مع البداية، يحمل لنا شعار هج الغرافة بمتابعة سالم بن عامر المدهوشي من يتابعه بالتضمير. لكن من الجانب الأيمن شوف الأسماء، شوف التحديات. الفايز هجن الشحانية، وهنالك التقدم مشاهدينا الكرام من حداد لهجن الشحانية. بدأ يغير حداد مجريات البداية. المركز الثاني وصل وتقدم الحدب لسعد الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد. الثاني محمد بن مبارك النابت من يتابع بالتضمير. يقدم لنا الحدب من غير مجريات الشوط، من اندفع مع البداية، مع المقدمة، مع الصدارة. الله، الحدب مع البداية. لكن القدوم من قبل حداد والفايز وحداد. هجن الشحانية قادمة، لكن شعار سعد الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني صامد حتى هذه اللحظات، صامد مع البداية، صامد مع المقدمة. هداد بدأ يحدد على انتزاع الناموس، على انتزاع السيارة. الله يا هداد، الحدب هداد. اللحظات الحاسمة، اللحظات النهائية، المنعطف الأخير نحو خط النهاية، نحو الناموس، نحو التتويج، نحو مادة الزحورات. لكن الحدب مسيطر حتى هذه اللحظات، مسيطر مع الناموس، مسيطر مع البداية، مع المقدمة لسعاد الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد. الثاني محمد بن مبارك بن سعيد النابت المري. ما شاء الله تبارك الرحمن. خلاص يا ابن نابت، والله خلاص ما عاد يحتاج ضرب الالي مع اندفاعته مع المركز الاول. لكن على ما يبدو بأنه يبحث عن التوقيت الزمني مع انطلاقته والتقدم واندفاعة الحدب بدون اي منافس، بدون اي منازع. يقدم العروض الجميلة، يقدم الاندفاع المميز مع المركز الاول لسعاد الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد. الثاني والمضمر محمد بن مبارك بن سعيد النابت المري. لك الثاني يا ابو مبارك على فوز الحدب وعلى انتزاع للمركز الاول. هذه لحظة وصوله الى خط النهاية، محلل الفوز والناموس بتوقيت زمني مميز. الثاني والتبريكات لسعاد الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني وصل الوسمي لهجن غرافة المركز الثالث. كان الوصول من قبل حداد الهجن الشحانية المركز الرابع. وصل السيج لهجن إنتاج أم الزبار المركز الخامس. كان الوصول من قبل الفايز لهجن الشحانية. مشاهدينا الكرام، متابعينا الأعزاء، تابعنا معكم المنافسة التي حضرت في هذا الشوط، شوطنا السادس، الذي تابعنا به الحماس والقوة والندية من قبل هذه الأسماء والشعارات اللي كانت متواجدة. الحدب هو صاحب الكلمة وهو صاحب الناموس لسعاد الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني. له الثانية 5 دقائق 46 ثانية 44 جزء من الثانية. الثاني والتبريك كان نزف لسعادته، والثاني أيضا للمضمر محمد بن مبارك بن سعيد النابت المري المركز الثاني. كان الوصول من قبل الوسبي من وصل على المركز الثاني 5 دقائق. توقيت الزمني لحظة الوصول 5 دقائق 52 ثانية و51 جزء من الثانية. الثاني تبريكات الهجن الغراف، والثاني لسالم لأيضا المدوشي سالم بن عامر المدوشي المركز الثالث. كان الوصول مشاهدينا الكرام شعار هجن الشحانية 5 دقائق 52 و71 جزء من الثانية. الثاني تبريكات نزف لهجن الشحانية على حصول هداد على المركز الثالث، والثاني محمد بن خالد العطية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق الشوط السابع، ونتابع وإياكم في هذه اللحظات هذا الشوط من ضمن الأشواط المفتوحة في هذا المساء، ونتابع في هذه اللحظات المقدمة والصدارة وجائزة هذا الشوط نيسان بترول ستيشن للفائز بالمركز الأول. نتابع وإياكم في هذه اللحظات الحقائق، وهنا نتابع هذا السن الصاعد. نتابع في هذه
اللحظات المقدمة والصدارة مع مغنى لهجن الشحانية وبقيادة الشبل جابر بن سالم بن فاران من أبدع في هذا المساء أبو سالم. نتابع في هذه اللحظات بينما المركز الثاني والوصول في هذه اللحظات من حماس لهجن أم الزبار وبقيادة عبد الله بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري. بينما المركز الثاني في هذه اللحظات من الجانب الأيمن نتابع اللي تسللت بدورها اعتبار لهجن الغرافة وبقيادة سعيد بن راشد الزعبي. ولكن شوفوا القادمة في هذه اللحظات اللي بدأت تغير هنا شبه لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني ويضم له حمد بن طالب بن عمارة المري. هنا من قدم لنا شعار الحدب في الشوط الماضي الذي أيضا أنهى النهاية القوية ما شاء الله تبارك الله. بينما هنا نتابع في هذه اللحظات الشعار المتدخل والقدوم. هنا نتابع المركز الخامس. نتابع في هذه اللحظات الزبارة لهجن أم الزبار وبقيادة حمد بن سالم بن حمد بن زاهرة هنا متواجد في هذه اللحظات مع المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، الخمس المراكز المنطلقة. ولكن بنعود إلى مقدمة الشوط وإلى المركز الأول، إلى التحدي والتنافس هناك مع حماس على المقدمة. هي من تشعل الحماس، حماس لهجن أم الزبار وبقيادة عبد الله بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري. المركز الثاني نتابع مغنى لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران. بينما أرى الوصول في هذه اللحظات من شبه لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني ويضم له حمد بن طالب بن عمارة. المركز الرابع شعار هجن الشحانية من الجانب الأيمن وأيضا بقيادة الشبل جابر بن سالم بن فرار رقمها محجوب عنه. ولكن هنا متواجدة في هذه اللحظات أحد الأبكار المشاركة. بينما المركز الخامس أول ندى في هذه اللحظات لقصايد لهجن المرخية وبقيادة عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي في هذه اللحظات مع المركز الخامس. يا سلام يا سلام، هناك وزن لهجن الشحانية من الجانب الأيمن. هي أيضا من تصل هناك هذه اللحظات. ولكن بنعود إلى المقدمة، بنعود إلى الصدارة. يا سلام يا سلام، الله يا حماس يا حماس يا حماس. يا سلام لهجن أم الزبار. وركز يا عبد الله يا بن سلامة هنا في هذه اللحظات. يا سلام الله يا المحنك. هنا القدوم من شعار أيضا هنا شعار العين خالد مع شبه على المركز الثاني. 1500 متر على النهاية أو 1200 هنا على النهاية. ولكن شوف الشعار اللي تدخلت هذه اللحظات، اللي تدخلت. يا سلام شعار الموج أيضا هنا في هذه اللحظات اللي وصلت اللي المستشارة. يا سلام لهجن البدع وبقيادة محمد بن ثاني بن عبد الله الفضيل الهاملي. يا سلام يا سلام، الله يا مغنى تحركت من الجانب الأيمن لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم المري أيضا من يتابعها. بينما أيضا هنا الوصول الله يا هذا الشوط. شوفوا تبديل المراكز وانتوا على الصدارة. بينما أيضا وصول من تهاويل لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني ويضم لها متعب بن عبد الله بن راشد الفهيدان. يا سلام يا هذا الشوط، يا سلام يا هذا التحدي. ولكن المستشارة على المركز الأول والعزوم على المركز الثاني لهجن الشحانية ومع الشبل جابر بن سالم بن فاران. وصول من متعبة لهجن الغرافة سالم بن عامر المدهوشي. الله، ولكن شوف القادم هنا شبوب لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني وبقيادة راشد بن بطي الزعبي. ولكن الله يا سلام، السلام غرفاوي، السلام غرفاوي. يا سلام يا المدهوشي، يا سلام انتزع النسان بترول ستيشن أيضا مع متعبة. سلام عليكم يا أهل الغرافة، سلام والتحية والاحترام لسعادة الشيخ حمد بن جاسم بن فيصل آل ثاني على هذا الناموس المسائي. سلام وتحية واحترام. وأيضا للمضمر سالم بن عامر المدهوشي. يا سلام يا متعبة تنتزع النسان. يا سلام يا متعبة هنا مع ساعة وصولها إلى خط النهاية معلن الفوز والناموس المركز الثاني من وصلتنا شبوب لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني ويضم لها راشد بن بطي الزعبي. المركز الثالث العزوم لهجن الشحانية وبقيادة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الرابع التزام لهجن الشحانية وبقيادة المشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الخامس
المركز الخامس وزن لهجن الشحانية وبقيادة شبل جابر بن سالم بن فهران المري. يا سلام يا هذا الشوط، شوفوا المفاجأة، فاجأتنا متعبة بانطلاقة قوية، انطلاقة ولا أروع، انطلاقة مسائية. يا سلام يا سلام يا متعبة، سلام سلام وتحية واحترام لهذا الشعار مع متعبة. هنا الشعار الغرفاوي، شعار هجن الغرافة، والتوقيت الزمني 5 دقائق 47 ثانية 32 جزء من الثانية. تهانينا لهجن الغرافة والتهنئة موصولة لسعادة الشيخ حمد بن جاسم بن فيصل الثاني وأجياله الكرام على هذا الناموس، والتهنئة موصولة لسالم بن عامر المدهوشي. المركز الثاني وصلت هنا في هذه اللحظات شبوب، توقيتها الزمني 5 دقائق 50 ثانية 57 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني، والتهنئة موصولة لراشد بن بطي الزعبي. المركز الثالث وصلت هنا العزوم وتوقيتها الزمني 5 دقائق 51 ثانية وثلاث أجزاء من الثانية. تهانينا لهجن الشحانية، والتهنئة موصولة أيضا لشبل جابر بن سالم بن فهران المري. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، أسعد الله مساءكم بكل خير وبركة من هنا من ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة، مع تواصل انطلاقات هذا المساء مع أشواط الرموز وأشواط التحدي والإثارة لشعارات يصحب اسمه الشيوخ والسعادة ضمن هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد. ينطلق مشاهدي الأعزاء الشوط الثامن، وهو شوط مخصص للقعدان، وجائزة هذا الشوط سيارة تويوتا لاند كلوزر بيك اب تنتظر الفائز بالمركز الأول. نتابع أول المراكز الذيب لهجن الغرافة والمدهش سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي من يتابع الذيب على أول المراكز. ننتقل مباشرة لنتابع القادم على مستوى المركز الثاني. مشاهدي الأعزاء، مريف لهجن أم الزبار وناصر بن حمد بن مسفر الشهواني يتواجد في عملية التضمير والمتابعة مع مريف على مستوى المركز الثاني. بينما المركز الثالث الأدعم يظهر في هذا الشوط في المركز الثالث لهجن أم الزبار، والمضمر هنا الشاب المحنك عبد الله بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري يتواجد مع ثلاث المراكز. والمركز الرابع من الجانب الآخر نتابع الوصول والتقدم اللي تسلل في هذه اللحظات وخطف المركز الثالث. هذا هو مشاهدينا الأعزاء شباب لهجن سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني، والمضمر حمد بن طالب بن علي الجربوع المري في المتابعة والتضمير. بينما شعار هجن الشحانية يتقدم في المركز الخامس بتواجد صوغان، والمضمر الشبل جابر بن سالم بن فهران المري. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء لندان الأول للمراكز الخمسة الأولى، ومن هنا تحول إلى ركب الصدارة لنتابع الذيب على البداية. الذيب يحمل شعار هجن الغرافة، الشعار الغرفاوي يتواجد في البداية والمقدمة مع انتصاف المسافة 2 كيلومترات الفاصلة عن خط الفوز والناموس. والذيب مع البداية المدهش سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي من يتابع الذيب مع هذا التحدي والانطلاق الكبير. ولكن صوغان قادم بكل قوة، شعار هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فهران المري وشباب في المركز الثالث من أعلن التحدي والإثارة على ثلاث المراكز بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني وحمد بن طالب بن علي الجربوع المري في المتابعة والانطلاق في المركز الثالث. المركز الرابع أرى القادم من عمق الميدان. نتابع في هذا التحدي مواجه لهجن الشحانية المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية، وهنا أيضا وصول جديد من قبل الحماوي يصل بشعار هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فهران المري. يقدم الحماوي على مستوى المركز الخامس 1200 يا مضمرين يا متابعين هذه الرياضة. نعود إلى الذيب على البداية منذ انطلاقة الشوط وهو على المركز الأول، يتصدر ويتواجد بهذا الشعار الغرفاوي الكبير الذي يحضر مع الذيب والمدهش سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي من يدهش الجميع بتحديات الذيب على البداية مع الكيلو المتر الأخير. الله القادم
الحماوي يصل بشعار هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. وهنا أيضا شباب في المركز الثالث في الملاحقة والتحدي، ولكن نعود إلى الحماوي. الحماوي غير في هذه اللحظة، انطلق بالمركز الأول، انطلق بالناموس. الحماوي لهجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري الذي قدم لنا أسماء في الأشواط المفتوحة، في أشواط الرموز، يحضر في هذا الشوط مع الحماوي. هذا هو الحماوي، ولكن الذيب يعود مرة أخرى ليعلن التحدي والإثارة بشعار هجن الغرافة والمدهش سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي. ولكن اللحظات الأخيرة الحماوي مع البداية، الحماوي مع الناموس. هذا هو الحماوي على الصدارة، الحماوي لهجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. قدم لنا الحماوي في هذا التحدي وفي هذا الانطلاق الكبير ليخطف هذا الناموس المميز لعشاق ومحبين شعار هجن الشحانية، الشعار الأدعم. تهانينا والناموس الشبل جابر بن سالم بن فاران المري من قدم لنا الحماوي خاطف الناموس والانتصار. تهانينا والف مبروك. المركز الثاني الذيب لهجن الغراف. المركز الثالث كان الوصول من قبل صوغان لهجن الشحانية. المركز الرابع حل فيه مواجه لهجن الشحانية. المركز الخامس كان الوصول مشاهدينا الاعزاء من قبل مملوك لسعادة الشيخ حمد بن علي بن عبد الله ال عبد الرحمن ال ثاني. إذا مشاهدينا الكرام تهانينا والناموس مرة أخرى لهجن الشحانية، والتهنئة للشبل جابر بن سالم بن فاران المري على فوز الحماوي بالمركز الأول. والتوقيت الزمني 5 دقائق 49 ثانية 64 جزء من الثانية هو توقيت الحماوي صاحب المركز الأول وصاحب كلمة الناموس. المركز الثاني الذيب قدم أداء وعرض يشكر عليه. تهانينا وناموس لهجن الغرافة والمدهش سالم بن عامر المدهوشي 5 دقائق 51 ثانية 50 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث جاء فيه مشاهدينا الكرام ومتابعينا الافاضل صوغان لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري 5 دقائق 54 ثانية و58 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، اسعد الله مساكم بكل خير ومحبه. تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه في هذا المساء، وعلى بركه الله ينطلق الشوط التاسع الخاص للبكار الحقائق من مسافه 4 كيلومترات نسير، مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نبدأ بعد المراكز والبداية وأول الأسماء مودة بشعار هجن الغرافة وسالم بن عامر بن راشد المدهوشي يقدم لنا مودة مع أول الأسماء وأول الشعارات. ثانية هنا معاذير بشعار هجن إنتاج أم الزبار وناصر بن حمد بن مسفر الشهواني. وأيضا من الجانب الآخر بدأت تتدخل ناصية هجن الشحانية، وهنا الشبل جابر بن سالم بن فاران المري يقدم لنا ناصية من غيرت واستلمت زمام الأمور بشعار هجن الشحانية. الشبل يحضر مع البداية ومع أول الأسماء. ثانيا وصلت مودة هجن الغرافة سالم بن عامر بن راشد المدهوشي. وثالث المراكز وصلت ثالث الأسماء وصلت القادمة معاذير هجن أم الزبار وناصر بن حمد بن مسفر الشهواني يقدم لنا معاذير مع ثالث الأسماء. رابع المراكز القادمة والمنطلقة سيطرة هجن أم الزبار مبارك بن محمد بن علي الجربوعي يتقدم مع رابع الأسماء. خامس المراكز وصلت عالية هجن الغرافة سالم بن عامر المدهوشي يقدم لنا عالية مع خامس
خامس الأسماء. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والخمس الشعارات المندفعة. ولكن أعود إلى مودة مع البداية. هجن الغرافة سالم بن عامر بن راشد المدهوشي يقدم لنا مودة مع أول الأسماء وأول الشعارات. معاذير بشعار هجن من الزبار. ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني يقدم لنا معاذير مع ثاني الأسماء. وثالثا سيطرة هجن من الزبار. مبارك بن محمد بن علي الجربوعي المري يقدم سيطرة مع ثالث الأسماء. رابعا وصلت القادمة علاهن تنطلق بشعار سعد الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني. ومالك بن عبد الله بن شامس المحاربي. وخامس الأسماء وصلت القادمة نوض بشعار سعد الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني. محمد بن بخيت بن برقان يتقدم مع خامس الأسماء وخامس التحديات. الله الله، هكذا هي النتيجة وهكذا هي الأسماء المتقدمة والمنطلقة. ونعود إلى هجن الغرافة وإلى المدهوشي يقدم لنا مودة مع أول الأسماء من بداية الانطلاق حتى هذه اللحظات. لائحة الكيلو متر الأخير والكيلو الخطير النيسان بترول ستيشن عند خط النهاية. ومودة مع البداية هي الأقرب إلى النيسان يا المدهوشي. تنطلق بشعار هجن الغرافة سالم بن عامر بن راشد المدهوشي. علاهن قادمة بشعار سعد الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني. ومالك بن عبد الله بن شامس المحاربي. وايضا معاذير هجن ام الزبار قادمة مع ثالث المراكز. رابع الاسماء وصلت القادمة ايضا ومنطلقة نوض بشعار سعد الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني. ولكن مودة بدأ الإقلاع، بدأ الانطلاق من قبل مودة هجن الغرافة سالم بن عامر بن راشد المدهوشي المدهش يقدم لنا مودة. ثانيا نوض تحاول اللحظات الأخيرة بشعار سعد الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني. محمد بن برقان يتقدم مع نوض على ثاني الأسماء. ولكن البداية والمقدمة مودة مع الفوز، مودة مع الانتصار. هجن الغرافة تنطلق مع الفوز والانتصار. وسالم بن عامر بن راشد المدهوشي مشكور يا المدهش من يقدم لنا مودة. والنقطة الثانية في هذا المساء تهانينا وناموس لهجن الغرافة على فوز مودة. وايضا هنسان بن عامر بن راشد المدهوشي ثاني الاسماء. وصلت نوض بشعار سعد الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني. وثالث المراكز وصلت فن بشعار سعد الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني. وفي رابع المراكز وصلت معاذير هجن ام الزبار. وخامس المراكز السيطرة هجن ام الزبار. مشاهدينا ومتابعينا الاعزاء، هكذا هي النتيجة للخمس المراكز المتقدمة. تهانينا والناموس لمالك. مودة هجن الغرافة. تهانينا والناموس لهجن الغرافة. والتوقيت الزمني حتى توصل إلى خط النهاية 5 دقائق 48 ثانية و57 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لسالم بن عامر بن راشد المدهوشي من قدم لنا مودة. ثاني الأسماء وصلت نوض بشعار سعد الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني. والتوقيت الزمني 5 دقائق 51 ثانية و88 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن بخيت بن برقان. وثالث الأسماء وصلت فن بشعار سعد الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني. والتوقيت الزمني 5 دقائق 52 ثانية و30 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لراشد بن سعيد بن صالح جربوع المري. فتهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الكرام، نحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. نتواصل مع حضراتكم من هنا من ميدان الشحانية لسباقات الهجن، ميدان التحدي ضمن منافسات مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه. في هذا المساء نتابع تحديات سن الحقائق وهجن
أصحاب السمو والشيوخ والسعادة، ينطلق على بركة الله شوطنا العاشر من أشواط الخير والبركة، يحمل لنا تحديات القعدان مع سن الحقائق، وعلى مدى ال4 كيلومترات سنتابع مع حضراتكم هذه المنافسات الكبيرة مع هذه النجوم المنطلقة في هذا المساء. نتابع معكم مشاهدينا الكرام مجريات عاشر الأشواط، بينما مع الصدارة والمقدمة شعاق في مقدمة هذا الشوط. أول الأسماء المندفعة العايدة ملكيته لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني، ويضمره مالك بن عبد الله بن شامس المحاربي. نقله مع المركز الثاني سكر يتقدم من هجن المرقاب، عبد الله بن محمد بن صغير المحاربي من يتقدم مع سكر اللي بدأ يغير إلى مقدمة الشوط. نقله مباشرة إلى ثالث المراكز، أو تابع التقدم في هذه اللحظات من الراسي لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني، ويضمر محمد بن بخيت بن برقان. نقله إلى رابع المراكز لنتابع في المركز الرابع وصول من الهايش من هجنم والزبار، ويضمر جابر بن علي بن جابر النجم المري اللي خذ المركز الرابع. وفي المركز الخامس وصول من الناعس من هجنم والزبار ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني. هذه النتيجة في أول ندى لل5 المراكز المتقدمة. بينما في أيضا خلف دائرة الندى نتابع هذه اللقطة الجميلة مع الكادر السفلي بمتابعة مخرجنا بن خزينة. هناك اسماء قادمة والشعارات مشاركة في هذا المساء الجميل. يا سلام، يا هو تحدي هنا على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية في هذا المساء. انتصاف المسافة 2 كيلومترات أخيرة بيننا وبين خط النهاية. نعود إلى مقدمة الشوط، إلى المركز الأول، إلى الصدارة وإلى القمة. سكر في مقدمة الشوط، العايدة ملكيته لهجن المرقاب المتقدم في هذا الأداء، يقود عبد الله بن محمد بن صغير المحاربي في عملية التضمير. هذا هو سكر مشاهدينا الأعزاء، لا زال يسيطر على مسار هذا الشوط. بينما المركز الثاني الراسي في ثاني المراكز لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني، ويضمر محمد بن بخيت بن برقان الصارم من يتواجد على تحديات ثاني المراكز. وفي المركز الثالث وتابع الوصول والتقدم من شعاق اللي خذ المركز الثالث، ولكن أشوف اللي بدأ يتدخل في هذه اللحظات من الجانب الآخر. نتابع التحدي الجميل، وصول وتقدم ممتاز من سياف من هجن الشحانية جابر بن سالم بن فران المري من يتابع في عملية التضمير. وفي المركز الرابع وتابع الوصول والتقدم من شعاق لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني، مالك بن عبد الله بن شامس المحاربي. ونتابع الأسماء القادمة، أشوف الأسماء الواصلة في هذا التحدي وفي هذا الشوط. نتابع في هذه اللحظات وصول من لاهي من هجن والزبار عبد الله بن علي بن سلام الهاجري. وصلت الأسماء، وصلت الشعارات، بدأت الإثارة في هذه اللحظات. وتابع التقدم والاندفاع، وصول من إحدى الأسماء القادمة مشاهدينا الكرام اللي وصل في هذه اللحظات شعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني على ما يبدو، اللي وصل وبدأ يتجاوز ويغير من مركز إلى آخر. لكن عودة إلى مقدمة الشوط، عودة إلى الزعامة، إلى المقدمة والصدارة. يا سلام يا سلام يا الراسي في مقدمة الشوط. الراسي من ينطلق في هذا الأداء المتميز والجميل مع اللحظات الأخيرة، مع الأمتار النهائية. إذا مشاهدينا الكرام، المقدمة والصدارة مع الراسي لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني محمد بن بخيت بن برقان. وفي المركز الثاني وصل عاجل لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني اللي غير في هذه اللحظات. ولكن الوصول من هملان لسعادة الشيخ عبد الله بن علي بن عبد الله العبد الرحمن الثاني محمد بن حمود بن عبد الله الوهيبي القادم هناك مع أملان على المركز الثاني. ولكن عاجل مع اللحظات الأخيرة، عاجل مع الناموس، عاجل مع الانتصار في هذا المساء، يؤكد حضوره وتواجده في هذا الشوط.
الشوط. شكرا يا صارم، شكرا يا بن برقان اللي تابع لنا عاجل في هذا المساء الجميل بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني. تهانينا والناموس واسعد الله مساك، وشكرا يا بن برقان يا صارم اللي قدم لنا عاجل. المركز الثاني وصل هملان لسعادة الشيخ عبد الله بن علي بن عبد الله آل عبد الرحمن آل ثاني، وضمن محمد بن حمود بن محمد الوهيبي. وفي المركز الثالث وصول من قاصد من هجنم والزبار جابر بن علي بن جابر النجم المري. المركز الرابع وصل وحش لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن احمد آل ثاني متعب بن عبد الله بن راشد الفيدان. المركز الخامس كان من نصيب الراسي لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن احمد آل ثاني محمد بن بخيت بن برقان. هذه نتيجتنا مشاهدينا الكرام، ولكن عاجل من ايضا حضر في هذا الشوط وانتزع المركز الاول. ناخذ توقيته الزمني، قطع مسافة 4 كيلومترات في فترة زمنية مقدارها 5 دقائق 56 ثانية 73 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن احمد آل ثاني، والتهنئة لمحمد بن بخيت بن برقان. المركز الثاني من وصل مشاهدينا الكرام هملان وتوقيته الزمني 5 دقائق 57 ثانية 35 جزءا من الثاني. تهانينا والناموس لسعادة الشيخ عبد الله بن علي بن عبد الله آل عبد الرحمن آل ثاني، والتهنئة موصولة لمحمد بن حمود بن محمد الوهيبي. المركز الثالث من وصل قاصد وتوقيته الزمني 6 دقائق ثانيتين 64 جزء من الثاني. تهانينا لهجنم والزبار، والتهنئة موصولة لجابر بن علي بن جابر آل نجم المري. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله مساكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام. التواصل مستمر في هذه الأمسية التراثية الجميلة التي تجمع أيضا هذه الشعارات في هذا المساء المميز والجميل، وانطلاقات السن الحقائق وهجن أصحاب السمو الشيوخ والسعادة. ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان الأمير الوالد يحفظه الله تعالى من كل سوء ومكروه. نسير مشاهدينا الكرام مع الشوط 11 الخاص بالإبكار وال4 كيلو مترات مباشرة مع البداية مع المركز الأول وأول الأسماء الحاضرة هناك مع بداية هذا الانطلاق وهذا المسار المميز. من تتقدم هنا مقيال لهجن أم الزبار وبمتابعة ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني. من يتابع لنا مقيال مع المركز الأول، بينما المركز الثاني أتابع هنا شان هجن أم الزبار ويضمرها عبد الله بن علي بن سلامة الهاجري. بينما المركز الثالث أرى الوصول والتقدم في هذه اللحظات من شعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني أيضا اللي تصل في هذا المسار المميز والجميل هنا من ميمنة الميدان، تتقدم أيضا بشعارها المميز والجميل. إذن هي مشاهدينا الكرام، إذا مشاهدينا الكرام تتقدم هنا أحلى لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني مالك بن عبد الله بن شامس المحاربي من يتابع لنا هذا الاسم. بينما نتابع المركز الرابع وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصلة تباشير هجن الشحانية ويضمرها الشبل جابر بن سالم بن فاران المري مع المركز الرابع. المركز الخامس وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل سمارة تصل في هذه اللحظات لهجن المرقاب بمتابعة عبد الله بن محمد بن صغير المحاربي. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق والمسار المميز، ولكن العودة مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. الله يا سلام، البداية مع مقيال مع صدارة هذا الشوط لهجن أم الزبار وبمتابعة الملعب الصغير ناصر بن محمد بن مسفر الشهواني. بينما نتابع أيضا أحلى تتقدم في هذا المسار بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني مالك بن عبد الله بن شامس المحاربي من يتابع أحلى. بينما المركز الثالث ناخذ المركز الثالث ووصلت شان هجن أم الزبار عبد الله بن علي بن حمد بن سلامة الهاجر المحنك من يتابع أيضا شان مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول من شعار هجن الشحانية وبمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري يقدم لنا تباشير مع المركز الرابع. المركز الرابع نتابع المركز الخامس وصول من شعار هجن أم الزبار تتقدم في هذا المسار المميز من خلال تواجد ذيبة ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني. ولكن العودة مع البداية، العودة مع صدارة هذا الشوط أحلى مع البداية بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني. هناك مع البداية مالك بن عبد الله بن شامس
شامس المحاربي من يتابع أحلى مع البداية مع صدارة هذا الشوط، ولكن هجن أم الزبار تتقدم مع مقيال. ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني يقدم لنا مقيال المركز الثالث. وصول من شان ليجري ام الزبار بمتابعه عبد الله بن علي بن حمد بن سلامه الهاجري، والمركز الرابع قدوم من تباشير هجن الشحانيه الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الخامس وصول هناك من الذيبه هجن ام الزبار ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني، ولكن اجواء الكيلومتر الاخير الكيل الخطير أحلى مع البداية. أحلى لا تزال هي سيدة الموقف في هذا المسار، تريد ترسل السلام إلى هاني عين خالد في هذه الأمسية التراثية الجميلة. أحلى مع البداية بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني مالك بن عبد الله بن شامس المحاربي. هناك من ترقص مع البداية مع المركز الأول بدون أوامر ولا شبه أوامر، عصاها في الإبطان راكد دوامنا، بينما أتابع المركز الثاني مقيال هجن أم الزبار ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني، والمركز الثالث قدوم من شان هجن أم الزبار عبد الله بن علي بن حمد بن سلام الهاجري. مع المركز الرابع أيضا وصول من هجن الشحانية تتقدم في هذه اللحظات مع تباشير الشبل جابر بن سالم بن فاران المري، ولكن أحلى وأدائها أحلى، وأيضا تتقدم في هذا المسار المميز والجميل بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني مالك بن عبد الله بن شامس من يتابع هذا الشعار بدون أوامر. سلام أحلى سلام، سلام لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني، والسلام لعين خالد على هذا الأداء المميز بدون أوامر ولا شبه أوامر. مشكور يا مالك بن عبد الله بن شامس المحاربي ما قدم لنا أحلى في هذا الشوط. تهانينا والناموس المركز الثاني. وصلت مع المركز الثاني مقيال الزبار ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني. المركز الثالث وصلت شان هجن أم الزبار عبد الله بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري من يتابع المركز الرابع. المركز الرابع وصلت الذيبة هجن أم الزبار بمتابعة ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني. المركز الخامس كان الوصول من تباشير لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل تابعنا هذا الشوط، ولكن حضر شعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن احمد آل ثاني وقدم لنا احلى في هذا المسار المميز. 5 دقائق 52 ثانية 95 جزء من الثاني. تهاني والناموس لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن احمد آل ثاني على هذا الفوز وهذا الانتصار، والتهاني لمالك بن عبد الله بن شامس من قاد احلى الى خط النهاية. بينما المركز الثاني وصلت مع المركز الثاني مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل المركز الثاني مقيال توقيتها الزمني 5 دقائق 55 ثانية 60 جزء من الثانية. تهاني والناموس لهجن أم الزبار، والتهاني لناصر بن حمد بن مسفر الشهواني. المركز الثالث وصلت شان وتوقيتها الزمني 5 دقائق 56 ثانية 22 جزء من الثانية. تهاني والناموس لهجن أم الزبار، والتهاني أيضا لعبد الله بن علي بن حمد بن سلامة الهادي. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أسعد الله مساءكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة. الأشواط تستمر في هذا المساء المميز ضمن انطلاقات هذه الأشواط المفتوحة الخاصة بأصحاب السمو الشيوخ والسعادة. انطلاقة شوطنا 12 في هذا المساء المميز الخاص بانطلاقة القعدان الحقائق. المسافة هي 4 كيلومترات. نسير وإياكم ونتابع مجريات وأمور هذا الشوط. نسير للصدارة للمركز الأول لكي يرى مبعد على المركز الأول بشعار هجن أم الزبار وانطلاقة مبارك بن محمد بن علي الجربوعي من يقدم لنا مبعد على المركز الأول. المركز الثاني أتابع من خلال هذا التقدم المميز في هذه اللحظات على المركز الثاني من الجانب الأيمن. أتابع هذا الاسم المميز على المركز الثاني ممتاز، وانطلاقة شعار هجن إنتاج أم الزبار مع المركز الثاني وقيادة المضمر عبد الله بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري من يقدم لنا ممتاز على المركز الثاني. المركز الثالث أتابع الرهاوي على المركز الثالث بشعار هجن أم الزبار
الشعار مع انطلاقة المركز الثالث وانطلاقة مبارك بن محمد بن علي الجربوعي يقدم لنا هذا الشعار. المركز الرابع أو تابع اللي على المركز الرابع شايم وانطلاقة شعار هجني أم الزبار جابر بن علي بن جابر بن نجم المري من يتابعه ويديره في عملية التضمير. المركز الخامس أو تابع للطام مع المركز الخامس وانطلاقة شعار هجني انتاج أم الزبار جابر بن علي بن جابر بن نجم مع انطلاقة المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع، لكن العودة دائما من حيث بدأنا. نعود للصدارة للبداية لكي يتابع مبعد على المركز الأول وانطلاقة شعار هجني أم الزبار والمضمر مبارك بن محمد بن علي الجربوع المري من يقدم لنا مبعد على الصدارة على البداية. المركز الثاني يتابع الرهاوي على المركز الثاني بشعار هجني أم الزبار وانطلاقة مبارك بن محمد الجربوعي من يدير في عملية التضمير. المركز الثالث أرى ممتاز مع المركز الثالث وانطلاقة شعار هجني أم الزبار عبد الله بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري من يدير ويتابع في عملية التضمير. المركز الرابع تابع شايم بشعار هجني أم الزبار وانطلاقة بن نجم جابر بن علي بن جابر بن نجم من يتابع في عملية التضمير. المركز الخامس وتابع الأسماء القادمة يصل قناد بشعار هجني أم الزبار عبد الله بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري من يدير ويتابع في عملية التضمير. لكن بنعود للصدارة، بنعود للبداية لكي يتابع مبعد على المركز الأول بشعار هجني أم الزبار مبارك بن محمد بن علي الجربوعي المري من يتابع مبعد في عملية التضمير. المركز الثاني أتابع اللي على المركز الثاني وأرى في هذه اللحظات ممتاز وأتابع قناد أيضا على المركز الثالث بشعار هجني أم الزبار وانطلاقة بن سلامة من يدير المركز الثاني والثالث في عملية التضمير عبد الله بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري. والمركز الرابع أتابع الرهاوي بشعار هجني أم الزبار مبارك بن محمد بن علي الجربوعي مع المركز الرابع. المركز الخامس أتابع الأسماء القادمة يصل شعشاع بشعار هجني أم الزبار مبارك بن محمد بن علي الجربوعي. لكن بنعود للصدارة، بنعود لكي يتابع في هذه اللحظات بن سلامة يقدم لنا قناد بشعار هجني أم الزبار على الصدارة على البداية وانطلاقة عبد الله بن سلامة الهاجري من يقدم لنا قناد ويقدم لنا ممتاز بشعار هجني أم الزبار على المركز الأول والمركز الثاني. المركز الثالث مبعد بشعار هجني أم الزبار وانطلاقة جربوعية. لكن ممتاز في المكان الممتاز في هذه اللحظات. سلوم لهجني أم الزبار على هذا الأداء المميز والأكثر من رائع. تهانينا والناموس للمضمر عبد الله بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري. مشكور يا بن سلامة، سلمت يمينك على هذا الأداء المتميز والأكثر من رائع. تهانينا والناموس لهجني أم الزبار على فوز ممتاز وانتزاع على ناموس هذا الشوط. تهانينا والناموس للمضمر عبد الله بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري. المركز الثاني ممتاز مع المركز الثاني هجني انتاج أم الزبار عبد الله بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري. والمركز الثالث الزول بشعار هجني المرقاب سعود بن علي بن حمد بن خليفة المحاربي. المركز الرابع من وصل مقباش بشعار سعادة الشيخ أحمد بن خليفة بن علي بن سعود الثاني. والمركز الخامس مبعد مع المركز الخامس بشعار هجني أم الزبار مبارك بن محمد بن علي الجربوعي
من يدير. إذا ثاني والناموس لشعار هجن أم الزبار وللمضمر عبد الله بن علي بن حمد بالسلامة الهاجري. توقيت زمني وغدره 5 دقائق 59 36 جزء من الثاني. ثاني والناموس على فوز قناد بالمركز الأول. المركز الثاني وصل ممتاز مع المركز الثاني بشعار هجن أم الزبار مع المركز الثاني. بن سلامة من يدير في عملية التضمير بتوقيت زمني وغدره 6 دقائق ثانيتين 7 أجزاء من الثاني. ثاني والناموس. المركز الثالث وصل شعار هجن المرقاب من قدم لنا شعاره وقدم لنا الزول وانطلاقة الزول بتوقيت زمني وغدره 6 دقائق ثانيتين 83 جزء من الثاني. ثاني والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أجدد لكم التحية مرة أخرى. أرحب بكم أجمل ترحيب بهذه الأمسية التراثية المميزة. انطلاقة الشوط الثالث عشر لفئة الحقائق الابكار بشعارات أصحاب السمو الشيوخي والسعادة المتواجدين في هذه المنافسة المميزة ضمن فعاليات مهرجان الأمير الوالد بأول أيام هذا المهرجان. ال4 كيلومترات هي رحلتنا المتواصلة مع هذه الأسماء المميزة الباحثة عن الناموس والباحثة عن الانتصار. نبدأ بعد المراكز والصدارة مباشرة. أول الأسماء تتواجد الهائلة بشعار هجن البدع بمتابعة محمد بن ثاني بن عبد الله الهاملي يتابع، وانطلاقة الهائلة على الصدارة المنطلقة في تحديات هذا الشوط. بينما المركز الثاني نتابع حرير لهجن المرقاب بمتابعة عبد الله بن محمد الصغير المحاربي يتابع حرير على المركز الثاني. المركز الثالث القادمة والمتواجدة هنا نشوة لسعادة الشيخ جبر بن سعود بن عبد الله بن محمد آل ثاني وخالد بن خميس بن سالم بن حمد السناني في المتابعة والتضمير. ولكن أرى الشعار بهذه اللحظات شعار هجن أم الزبار، الشعار ميار هنا يصل مباشرة مع هذه اللحظات بتواجد روز لهجن أم الزبار بمتابعة المحنك عبد الله بن علي بن سلامة الهاج الذي قدم لنا ميار مع الخنجر الذهبي في أشواط الإنتاج في هذا المساء. حامل الشعار هجن أم الزبار ها هو المحنك يقدم لنا عطاءاتي واندفاعاتي روز على المركز الثاني. المركز الثالث نتابع شعار هجن الغرافة القادم والحاضر مع العنود بمتابعة المدهش سالم بن عامر المدهوش يتابع هذا التحدي الكبير والمميز. ولكن نتابع المركز الخامس. نتابع الشعارات القادمة والمتواجدة في هذا المسار المميز وبهذه التحديات الكبيرة مع هذه الشعارات العملاقة التي تنطلق وتشارك باحثة عن هذا الناموس، باحثة عن هذا الانتصار المميز. هنا وصلت على المركز الخامس سعير لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد ثاني والصارم محمد بن خيد بن برقان بن مقارح يقترب هنا في هذا التحدي بموقع التحدي والمنافسة. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام مستمعين الأفاضل للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء الكبيرة التي تنطلق متواجد عن هذا الناموس، باحثة عن هذا الانتصار المميز بهذه الأمسية التراثية المميزة مع هذه الشعارات الكبيرة. نعود مع البداية وصدارة الشوط. هناك روز لهجن أم الزبار والمحنك عبد الله بن علي بن سلامة الهاجري يتقدم يسيطر على زمام الأمور، ينطلق مع الصدارة باحثا عن هذا الهاتريك برصيده المحنك مع شعار هجن أم الزبار. ولكن نتابع سعير لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني والصارم محمد بن برقان بن مقارح تسلل مع سعير إلى الصدارة وإلى التحديات الأولى بتواجد هذا الشعار. ولكن هناك شعار هجن أم الزبار يتسلل إلى المركز الثاني في هذا التحدي الكبير في هذا المسار المميز باندفاعة هذه الأسماء مع الكيلومتر الأخير والخطير. ولكن عادت حرير المنافسة في هذا التحدي الكبير بشعار هجن المرقاب. عبد الله بن محمد الصغير المحاربي وصل مع حرير. ولكن المركز الثالث القادمة هنا والمنطلقة وسام لهجن أم الزبار جابر بن علي بن جابر النجم المري يتواجد مع وسام على المركز الثالث. المركز الرابع وصلت هنا همس لهجن الغرافة مع المدهش سالم بن عامر المدهوشي. وخامسا وتابع الهائلة هجن البدع ومحمد بن ثاني الهاملي يتواجد متابعا للهائلة. ولكن
الله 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 هجن ام الزبار، هجن ام الزبار. هذه المؤسسة العملاقة تقدم لنا هذه النوعيات الفريدة مع وسام من تبحث عن وسام المركز الأول، وهنا بمتابعة وبتحديات جابر بن علي بن جابر النجم المري يقدم لنا وسام التي انتزعت المقدمة وتسللت إلى الصدارة مباشرة، باحثة عن هذا الناموس، مسيطرة على مجريات هذا الشوط مع هذه المؤسسة العملاقة التي اجتاحت النواميس واجتاحت المراكز الأولى مع هذا التحدي الكبير ومع هذه الأمسية التراثية المميزة. تهانينا والناموس لهجن ام الزبار على فوز وسام وتحقيق الإنجاز، وتهانينا للمتابع لوسام جابر بن علي بن جابر النجم المري. تهانينا والناموس في المركز الثاني حرير هجن المرقاب عبد الله بن محمد الصغير محاربي المركز الثالث. وصلت في المركز الثالث طاقة لهجن الشحاني بمتابعة المشاغب المركز الرابع. الهمس لهجن الغراب بمتابعة المدهش المركز الخامس. المركز الخامس سعير لسعادة الشيخ عبد العزيز بن محمد بن خالد بن احمد الثاني بمتابعة الصارم. هكذا مشاهدينا الكرام مستمعينا الافاضل تابعتم معنا المنافسة والتحدي في معركة هذا الشوط الطاحنة، فكانت وسام حاضرة متوجة بناموس هذا الشوط. 5 دقائق 54 ثانية 86 جزء من الثانية من ناموس لهجن ام الزبار. وتهانينا لجابر بن علي بن جابر النجم المري على فوز وسام في المركز الاول. المركز الثاني جاءت حرير 5 دقائق 58 ثانية 68 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن المرقاب وتهانينا المتابع لهذا الشعر عبد الله بن محمد الصغير محاربي المركز الثالث. وصلت في المركز الثالث طاقة 6 دقائق بدون ثواني 44 جزء من الثانية. تهاني والناموس لهجن الشحاني وتهاني المشاغب محمد بن خالد العطية. تهاني والناموس لجميع الفائزين. إذا مشاهدينا متابعينا الأعزاء ما زالت الانطلاقات متواصلة والفعاليات مستمرة على أرضية ميدان التحدي بانطلاقة شوط جديد، منافسات جديدة مع سن الحقائق ومع مسافة 4 كيلومترات لشعارات الشيوخ والسعادة والأشواط المفتوحة. لنبدأ مع مسيرة الشوط الرابع عشر وتحديات هذه الأسماء الحاضرة والمنطلقة والباحثة عن الفوز وعن التتويج في هذا المهرجان الغالي، مهرجان الأمير الوالد. لنبدأ معكم وبحضراتكم بالنداء مع أول المراكز لنتابع مسيرة البداية. نوضة على المركز الأول، تعود الملكية لهجن إنتاج أم الزبار. مبارك بن محمد بن صغير من يتابع نوضة بعملية التضمير. هذه البطلة الحاضرة والمتواجدة والمندفعة مع البداية والصدارة والمقدمة. ثانيا نتابع معكم مسيرة وتحديات وقدوم الطيارة لهجن إنتاج أم الزبار بعملية التضمير عند مبارك بن محمد بن صرير المري. لكن المركز الثاني ينخطف في هذه اللحظات من قبل مشاهدينا الكرام. الواصلة قند تعود الملكية لهجن المرخية. عوض بن سعيد بن حدوب الوهيبي من يتابعها بعملية التضمير ومن يقدم لنا بن حدوب. انطلاقة غند الواصلة والمتواجدة مع المركز الثاني. المركز الثالث وصول شقرة لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية. رابعا أتابع حاملة الرقم 4 وصول عزايم لهجن الغرافة بمتابعة المدهوشي. لكن رابعا ينخطف من قبل ذهب. تعود الملكية لهجن المرقاب عبد الله بن محمد بن صغير محاربي من يتابعها بالتضمير. ووصول غدير الواصلة لهجن إنتاج أم الزبار. فراء بن محمد بن قريع من يتابعها بعملية التضمير. والمركز الخامس تصل رحوة لهجن الشحانية بمتابعة شبل المضمرين جابر بن سالم بن فاران. مخاطف الأشواط المفتوحة بهذه المساء، خاطف الرموز الذهبية الشلفة والخنجر يقدم لنا انطلاقة الهوى بتحديات ومنافسات الأسماء الحاضرة والمتواجدة. لنعود بحضراتكم نحو البداية، نحو الصدارة، نحو الانطلاق
والاندفاع من قبل غند. غند على البداية، الله يا غند، تعود الملكية لهجن المرخية. عوض بن سعيد بن حدوب الوهيبي من يتابعها بعملية التضمير ومن يطلق العنان لغند على البداية والصدارة. المركز الثاني نوضة، تعود الملكية لهجن إنتاج أم الزبار بن صرير من يتابعها بعملية التضمير. المركز الثالث وصول وتقدم شكرة، الواصلة شكرة بتحدياتها بانطلاقة هذا الشعار، شعار هجن الشحانية بمتابعة محمد بن خالد العطية من يتابعها بعملية التضمير. والمركز الرابع التواجد من الهواء، تعود الملكية لهجن الشحانية بمتابعة جابر بن سالم بقاران. وصول وتقدم من قبل زعفرانة، تعود الملكية لهجن المرخية. التضمير عند مضمر غند من يقدم لنا بن حدوب تحديات وانطلاقة زعفرانة، كما يقدم لنا غند مع البداية مع المركز الأول. غند مع المقدمة مع الصدارة ما زالت مسيطرة حتى هذه اللحظات، لكن شوفوا التقدم، شوفوا الوصول من شقرة. شقرة يا شقرة يا شقرة بدأت تنطلق نحو البداية، معانقة للناموس حتى هذه اللحظات لهجن الشحانية بمتابعة محمد بن خالد العطية. محمد من يتابعها بعملية التضمير. المشاغب يشاغب مع انطلاقة البداية. المركز الثاني تحركت زعفرانة، زعفرانة خاتمة المشاغب بن حدوب يقدم لنا زعفرانة لهجن المرخية الواصلة مع تحدياتها. وهنالك الغدوب والوصول من هجن الغرافة المدهوشي خاتم ليقدم لنا أيضا أحد الأسماء المميزة، ليقدم لنا ولاية تريد أن تستولي على مجريات الشوط، لكن البداية يا ولاية ما زالت مع هجن الشحانية مع انطلاقة وتقدم شقرة. شقرة هي الأقرب للناموس حتى هذه اللحظات مع هجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الثاني ولاية وشقرة ولاية. الناموس ما زال حاير حتى هذه اللحظات، لكن خلاص شقرة هي صاحبة الكلمة، هي صاحبة الناموس. الثاني والتبريكات هجن الشحانية، والثاني المشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الثاني وصلت ولاية لهجن الغرافة. المركز الثالث وصلت زعفران لهجن المرخية. المركز الرابع وصلت عزايم لهجن الغرافة. خامسا كان الوصول من دوشة لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني. مشاهدينا الكرام، متابعينا الاعزاء، تابعنا معكم المنافسة التي حضرت في هذا الشوط والتحديات التي شاهدناها من قبل الأسماء، لكن شقرة هي الفائزة والمتوجة بهذه المسيرة الحافلة بالإنجاز من قبل شعار هجن الشحانية. من تمتلك شقرة لحظة الوصول 5 دقائق 54 18 جزء من الثانية. الثاني تبرك على الشحانية والتهنئة موصولة محمد بن خالد العطية. المركز الثاني وصلت ولاية 5 دقائق 54 68 جزء من الثاني. نهني هجن الغرافة والتهنئة للمدوشي سالم بن عامر المدوشي. المركز الثالث كان الوصول من قبل مشاهدينا الكرام زعفرانة، توقيت الزمني 5 دقائق 56 و56 جزء من الثانية. الثاني تبرك على نزفوها الهجن المرخية والتهنئة نزفوها المضمر عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة مشاهدينا متابعينا الكرام. انطلق الشوط الخامس عشر، نتابع وإياكم في هذه اللحظات هذا الانطلاق والشوط الخامس عشر مخصص للبكار. الحقائق والمسافة هي 4 كيلومترات. نتابع وإياكم في هذه اللحظات المقدمة وصدارة هذا الشوط. نتابع المركز الأول، هناك السداري لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني، ويضمرها حمد بن جر الله بن علي بن حسين البريدي مع المركز الأول ومع المقدمة في هذه اللحظات. نتابع هنا الصدارة والانطلاق في هذا المساء الجميل هنا مع أول أيام هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد. نتابع وإياكم هنا السداري على المقدمة وعلى الصدارة في هذه اللحظات، منطلقة ومندفعة بهذا الشعار، شعار العين خالد هنا في مقدمة الشوط بهذا الاندفاع في المقدمة وبقيادة حمد بن جر الله البريدي مع المقدمة والصدارة بين المركز الثاني. نتابع هنا مستوى لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني، ويضمرها محمد بن بخيت بن برقان بن مقارح، ولكن نرى الدخول في هذه اللحظات من مهمة لهجن إنتاج أم الزبار وبقيادة جابر بن علي بن نجم المري. بينما المركز الثالث هذه اللحظات نتابع جولة لهجن أم الزبار وبقيادة عبد الله بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري. المركز الرابع نتابع في هذه اللحظات
مستوى على المركز الرابع في هذه اللحظات لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن احمد الثاني، ويضمها محمد بن بخيت بن برقان بن مقارح. ولكن شوفوا القادمه اللي غيرت في هذه اللحظات وتسللت بدورها من الجانب الايمن. هنا في هذه اللحظات بها لهجن انتاج ام الزبار وبقياده مبارك بن محمد بن صرير المري في هذه اللحظات، مع بها اللي انتقلت نقله ممتازه من 5 المراكز الى المركز الثاني مباشره. نتابع واياكم في هذه اللحظات مع اقبالنا على انتصاف المسافه، كيلوين انقضت وتبقت الكيلوين الاخيره، ونتابع السداري في المركز الاول تحمل الرقم 1 وهي في المركز الاول. الله يا هذه المقدمه وانطلاقه السداري على المركز الاول في هذه اللحظات. نتابعها لسعاده الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن احمد الثاني، ويضمرها حمد بن جر الله بن علي بن حسين البريدي على المقدمه وعلى المركز الاول. المركز الثاني شوف الوصول والقدوم في هذه اللحظات مع بها اللي قادمه بكل قوه على المركز الثاني ومنطلقه وعينها على الصداره لهجن انتاج ام الزبار وبقياده مبارك بن محمد بن علي بن صرير المري. المركز الثالث في هذه اللحظات نتابع القدوم والتسلل بدورها في هذه اللحظات جوله لهجن ام الزبار وبقياده عبد الله بن علي بن سلامه الهاجري. المركز الرابع نتابع في هذه اللحظات هناك وصول وقدوم آخر مع اللي انطلقت بدورها في هذه اللحظات قناعة لهجن انتاج ام الزبار وبقيادة عبد الله بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري. المركز الرابع هناك نرى اللي تسللت بدورها من الجانب الايمن. نتابع في هذه اللحظات هنا في انطلاقتها القوية والمتابعة مع المقدمة النويعس. هنا نتابع النويعس لسعادة الشيخ جاسم بن أحمد بن مبارك العبد الرحمن الثاني، ويضمرها عبد الله بن سالم بن فهد الهاجري. في هذه اللحظات نتابع مع هذا الانطلاق، ولكن بنعود للسداري. السداري على المقدمة على الصدارة ومع بها متواجدة. يا سلام يا سلام على هذا الأداء هنا، والكيلو المتر الأخير، الكيلو المتر الخطير. نتابع السداري لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد الثاني، ويضمر حمد بن جر الله البريدي. بينما هنا اللي تسللت بها لهجن ام الزبار ومع بن صرير مبارك محمد بن صرير المري. المركز الثالث شوفوا اللي قادمه، شوفوا القادمه هناك مع النويعس لسعاده الشيخ جاسم بن احمد بن مبارك العبد الرحمن الثاني وبقياده عبد الله بن سالم بن فهد الملامقه الهاجري. يا سلام يا سلام على هذا الاداء. بينما راس الجديد يتدخل مع المركز الثالث. هنا وصول من غاليه لسعاده الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز الثاني، ويضمرها حسين بن محمد بن سفران. ولكن شوف القادمه، الله يا سلام يا سلام يا التبديل. شوف التغيير، شوف اللي مرت مرور الكرام. الله على شور لهجن الشحانيه والشبل جابر بن سالم بن فهران المري. ولكن شوف اللي قادمه، الله يا سلام يا جوله تستعيد حقوقها هنا في هذه اللحظات وتنطلق الى مقدمه الشوط. وشوفوا اللي قادمه، شوفوا امجاد لهجن الغرافه وبقياده سالم بن عامر المدهوشي. ولكن جوله لهجن ام الزبار، جوله على المقدمه مع بن سلامه. يا سلام يا المحنك في مقدمه الشوط. هنا نتابع ايضا في هذه اللحظات وخط النهايه، خط النهايه. سلام يا جوله، سلام لهجن ام الزبار. تهانينا على هذا الفوز، والثانيه موصوله لعبد الله بن علي بن حمد بن سلام الهاجري. المركز الثاني وصلت امجاد لهجن الغرافه وبقياده سالم بن عامر المدهوشي. المركز الثالث شور لهجن الشحانيه مع الشبل جابر بن سالم بن فهران. المركز الرابع بشاير لهجن ام الزبار وبقياده فهران بن محمد بن قريع. المركز الخامس وصلت هناك مكارم لهجن الشحانيه مع الشبل جابر بن سالم بن فهران المري. شاهدنا هذا الشوط وشاهدنا هذا الوصول الى خط النهايه مع جوله تهانينا على هذا الفوز لهجن ام الزبار. والتوقيت 5 دقائق 55 ثانيه 39 جزء من الثانيه. تهانينا لهجن ام الزبار، والتهانيه موصوله لعبد الله بن علي بن حمد بن سلامه الهاجري. المركز الثاني وصلت هنا امجاد وتوقيتها الزمني 5 دقائق 55 ثانيه 61 جزء من الثانيه. تهانينا لهجن الغرافه، والتهانيه موصوله لسالم بن عامر المدهوشي. المركز الثالث وصلتنا هناك شور توقيتها 5 دقائق 56 ثانيه و69 جزء من الثانيه. تهانينا لهجن الشحانيه، والتهانيه موصوله للشبل جابر بن سالم بن فهران المري.
تواصل مستمر مشاهدينا ومتابعينا الكرام، تتواصل التحديات والإثارة من هنا من ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجنة العربية الأصيلة. ينطلق على بركة الله الشوط السادس عشر، وهو شوط مخصص للإبكار. نتابع أول المراكز ونتابع المراكز الخمس الأولى، نتابع صدارة هذا الشوط مع أول التحديات. شعار إنتاج أم الزبار على أول المراكز في هذا التحدي الكبير. تحضر أرصاد بمتابعة جابر بن علي بن جابر بن نجم المري على أول المراكز، بينما المركز الثاني بروق لهجن أم الزبار ومبارك بن محمد بن علي الجربوع المري. يتواجد شعار إنتاج أم الزبار على ثاني المراكز بتقدم بروق، بينما المركز الثالث نتابع الوصول في هذه اللحظة والتقدم من قبل مخايل لهجن أم الزبار والمضمر مبارك بن محمد بن علي بن صرير المري في المتابعة والتضمير، بينما الشعلة في المركز الرابع لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني ومضمر محمد بن بخيت بن برقاب بن مقارح المري يتواجد في هذا الانطلاق ويقدم لنا الشعلة في المركز الرابع، بينما المركز الخامس نجد في هذه الانطلاقة وفي هذه المتابعة عبر الكادر الأسفل عبر قناة الريان الفضائية الناقلة لكم تحديات وانطلاقات ميدان التحدي في هذا المهرجان، مهرجان سيف أمير البلاد، سيف الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه. مشاهدينا الأعزاء نتابع المركز الخامس، الوصول في هذه اللحظات من قبل شعار هجنة الشحانية المتقدم في هذا الانطلاق وفي هذا التحدي. ونعود مباشرة لنستجد النداء مع الانطلاق الأول لنتابع أرصاد لهجن أم الزبار بمتابعة المضمر جابر بن علي بن جابر بن نجم المري، بينما المركز الثاني هذه مخايل لهجن أم الزبار ومبارك بن محمد بن علي بن صرير المري في المتابعة والتضمير، بينما المركز الثالث بروق لهجن أم الزبار بمتابعة المضمر مبارك بن محمد بن علي بن صرير المري. من يتابع انطلاقة بروق في المركز الثالث ناخذ المركز الرابع القادمة في هذه اللحظات والمنطلقة شعلة تصل في هذه اللحظات بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني ومحمد بن بخيت بن برقاب بن مقارح المري، وشعار هجنة الشحانية يصل مع الشهانية على مستوى المركز الخامس والمضمر جابر بن سالم بن فران المري. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء للمراكز الخمس الأولى مع تحديات سن الحقائق لشعارات أصحاب السمو الشيوخ والسعادة في أول أيام هذا المهرجان الكبير. نعود مجددا إلى البداية لنتابع مخايل تتسيطر وتنطلق بالمركز الأول لهجن أم الزبار ومبارك بن محمد بن علي بن صرير في المتابعة والتضمير. يقدم لنا انطلاقة مخايل ولكن الشهانية قادمة بكل قوة لهجن الشحانية والمضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران المري، بينما المركز الثالث هذه أم الزبار لهجن أم الزبار والمضمر عبد الله بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري قادم بكل قوة مع أم الزبار على ثالث المراكز. إذن هذه المراكز الثلاثة الأولى المعلنة لهذا الانطلاق مع لائحة الكيلو المتر الأخير. نتابع الأسماء ما بعد المراكز الثلاثة الأولى. الوصول في هذه اللحظات من قبل شعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني، ولكن نعود إلى المقدمة لنتابع المعركة الثلاثية ما بين مخايل وما بين كذلك الشهانية وكذلك أم الزبار في المركز الثالث، ولكن المركز الأول هذه الشهانية تغير مباشرة وتخطف بالناموس هذه الشهانية لهجن الشحانية المضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران المري، ولكن أم الزبار قادمة بكل قوة تحمل شعار هجن أم الزبار وعبد الله بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري في المركز الثاني، ولكن الشهانية على الصدارة انطلقت وطارت بناموس هذا الشوط. الله يا الشهانية لهجن الشحانية والمضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران المري قدم لنا الشهانية في هذا الشوط خاطفة الناموس منتصرة وفائزة بهذا التحدي الكبير. تهانينا والناموس مشاهدي الأعزاء لهجن الشحانية على فوز الشهانية بالمركز الأول، والثانية للشبل جابر بن سالم بن فران المري من تبعها في عملية التضمير. المركز الثاني أم الزبار لهجن أم الزبار والمضمر
محمد بن سلام الهادي للمركز الثالث. مخايل هجن أم الزبار للمركز الرابع. كان الوصول مشاهدينا الأعزاء من قبل ريادة لهجن أم الزبار للمركز الخامس، حلت فيه قتالة لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني مع ختلة على مستوى المركز الخامس. إذا مشاهدينا الأعزاء تهانينا والناموس مرة أخرى لهجن الشحانية على فوز الشهانية بالمركز الأول، والتهنئة للشبل جابر بن سالم بن فران المري 5 دقائق 55 و12 جزء من الثاني. تهانينا والناموس على هذا الفوز. المركز الثاني وصلت أم الزبار لهجن أم الزبار والمضمر عبد الله بن علي بن حمد بن سلامة، والتوقيت الزمني 5 دقائق 56 ثانية و36 جزء من الثاني. تهانينا والناموس. المركز الثالث حلت فيه مشاهدينا الكرام ومتابعينا الافاضل مخايل لهجن أم الزبار والمضمر مبارك بن محمد بن علي بن صرير المري. التوقيت الزمني 5 دقائق 58 ثانية 70 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، تتواصل التحديات والإثارة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية في هذا المساء، وعلى بركة الله ينطلق الشوط السابع عشر الخاص للابكار الحقائق من مسافة 4 كيلومترات وأشواط الإنتاج، وعلى بركة الله نسير مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نبدأ بعد المراكز والبداية. أول الأسماء العبية بشعار هجن إنتاج أم الزبار بشعار وهنا مبارك بن محمد بن صرير يتقدم في عملية التضمير مع العبية مع أول الأسماء. ثانيا عالية هجن أم الزبار ومبارك بن محمد الجربوعي المري. وأيضا ثالث الأسماء وصلت القادمة سيطرة هجن أم الزبار وفران بن محمد بن حمد بن قريع. ورابع الأسماء ورابع التحديات وصلت حلب هجن أم الزبار مبارك بن محمد بن صرير يقدم لنا حلب على رابع الأسماء. خامس المراكز وصلت القادمة أشواق هجن أم الزبار ومبارك بن محمد بن صرير المري في عملية التضمير مع أشواق. هكذا هي النتيجة للخمس المراكز المتقدمة والخمس الشعارات المنطلقة والمندفعة. ونعود إلى البداية إلى أول الأسماء. غيرت سيطرة وسيطرت على البداية وعلى أول الأسماء بشعار هجن أم الزبار. فران بن محمد بن حمد بن قريع يقدم لنا سيطرة مع أول الأسماء ومع أول الانطلاقات. ثانيا على ثاني التحديات قادمة ومنطلقة حلب هجن أم الزبار مبارك بن محمد بن صرير المري في عملية التضمير مع حلب على ثاني الأسماء. ثالث المراكز وصلت العبية هجن أم الزبار مبارك بن محمد الجربوعي المري. ورابع الأسماء وصلت القادمة وصلت وقادة بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني ومحمد بن بخيت بن برقان في عملية التضمير. خامس الأسماء خادمة ديار هجن أم الزبار ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني يقدم لنا ديار على خامس الأسماء وخامس التحديات. ها هي النتيجة الثانية مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة. وأرى أسماء وشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة نترقبها في الأمتار القادمة والأمتار الحساسة، ولكن سيطرة على البداية. من تسيطر على زمام الأمور بشعار هجن أم الزبار فران بن محمد بن حمد بن قريع يقدم لنا سيطرة على البداية. وأيضا قادمة وقادة بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني محمد بن بخيت بن برقان الصارم يقدم لنا وقادة مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالث الأسماء حلب هجن أم الزبار
مبارك بن محمد الجربوعي المري يقدم لنا حلب مع ثالث الأسماء. رابع المراكز ديار هجن أم الزبار ناصر بن حمد بن مسر الشهواني، وأيضا الاسم القادم والمنطلق من الجانب الآخر. وصلت الجساسية هجن أم الزبار ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني، وأيضا قادمة ومنطلقة. هنا وصلت القادمة حظ هجن أم الزبار عبد الله بن علي بن سلامة الهاجري يقدم لنا حظ مع خامس الأسماء، ولكن البداية مع سيطرة مع الانطلاق الأول هجن أم الزبار. هنا فاران بن محمد بن حمد بن قريع، ولكن غيرت وقاد بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني محمد بن برقان في عملية التدمير. وهناك الجساسية من الجانب الآخر هجن أم الزبار ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني النيسان بترول ستيشن عند خط النهاية. وقادة والجساسية اللحظات الأخيرة، ولكن وقادة مع البداية بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني محمد بن بخيت بن برقان الصارم ينطلق مع وقادة. سلام عين خالد، سلام تهانينا والناموس لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني، ونهنئ ايضا محمد بن بخيت بن برقان على فوز وقادة الثاني الاسماء. وصلت الجساسية هجن أم الزبار ناصر بن حمد مسر الشهواني ثالث المراكز. سيطرة هجن أم الزبار فران بن محمد بن قريع ورابع المراكز. حظ هجن أم الزبار عبد الله بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري وخامس المراكز. وصلت ديار هجن أم الزبار ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني. مشاهدينا متابعينا الأعزاء تهانينا والناموس لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني على فوز وقادة، والتوقيت الزمني 5 دقائق 49 ثانية و44 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن بخيت بن برقان الصارم على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ثاني الأسماء وصلت الجساسية هجن أم الزبار التوقيت الزمني 5 دقائق 51 ثانية و12 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس الناصر بن حمد بن مسفر الشهواني الهاجري ثالث المراكز. وصلت سيطرة هجن أم الزبار التوقيت الزمني 5 دقائق 51 ثانية و88 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس الفران بن محمد بن حمد بن قريع المري، فتهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا متابعينا الكرام، انطلق على بركة الله وتوفيقه الشوط 18 في هذه الأمسية الجميلة على ميدان الشحانية لسباقات الهجن ضمن انطلاقة فعاليات مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه في أول أيامه. ونتابع في هذا المساء تحديات هجن أصحاب السمو الشيوخ والسعادة. ينطلق شوطنا 18 وهو شوط أيضا من أشواط الإنتاج. الجائزة عبارة عن شيفروليه سيلفرادو بيك اب مقدمة في هذا الشوط. نتابع مع حضراتكم هذه الاندفاع ونتابع ال5 المراكز المتقدمة هنا في هذا الأداء الجميل وفي هذا النقل الحي والمباشر من قناة الريان الفضائية. تابعوا هذه اللقطات الجميلة أيضا من قناة الريان التي تتابع وتنقل لحضراتكم هذه التحديات على أرضية ميدان التحدي مباشرة إلى مقدمة الشوط، إلى المركز الأول، إلى الصدارة الأولى. مع البداية هذا هو دالوب في مقدمة الشوط لسعادة الشيخ محمد بن عبد الله بن عبد الرحمن الثاني وهادي بن جار الله بن علي بن جار الله من يتابع في عملية التضمير. النقلة مع المركز الثاني أو تابع القادم اللي خذ المركز الثاني من هجن أم الزبار ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني من يتابع القادم في هذا الشوط. المركز الثالث مدوخ القادم في هذا التحدي من هجن أم الزبار مبارك بن محمد بن علي الجربوع المري من يتابع مدوخ
اللي خذ المركز الثالث. المركز الرابع وصول من فجاج من هجن ام الزبار مبارك بن محمد بن علي الجربوع المري في عملية التضمير. وفي المركز الخامس شوف الاسماء القادمة، وصل سنجار من هجن ام الزبار، عبد الله بن علي بن سلام الهاجري من بدأ ينضم هنا الى الخماسية المتقدمة، ولكن تابع هذه الانطلاقة وهذه الاعداد المندفعة في هذا الشوط. ما شاء الله منازع هنا مع اول الامتار، يعني شوط مليء بالحماس والاثارة على ارضية الميدان. نتابع مع السن الحقائق هذه السرعة هنا الحاضرة في هذه الاشواط وفي اشواط الانتاج. ما شاء الله تبارك الرحمن، السيارة بالانتظار شيفرلي سيلفرادو بيكاب مقدمة في هذا التحدي الجميل مع انطلاقة القعدان. عودة الى البداية، الى المقدمة، الى الصدارة، الى مقدمة الشوط مع نبراس. هذا هو نبراس اللي غير مباشرة الى المقدمة بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن احمد الثاني ومحمد بن بخيت بن برقان الصارم من يقود نبراس في مقدمة الشوط، بينما على المركز الثاني وتابع في ثاني المراكز القادم من هجن ام الزبار ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني. المركز الثالث يوسلوم بدأ التدخل من هايب من هجن ام الزبار ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني. وصلت الاسماء. وتابع المركز الرابع قادم وابل من هجن ام الزبار عبد الله بن علي بن سلام الهاجري. وفي المركز الخامس وصول من سنجار من هجن ام الزبار بمتابعة عبد الله بن علي بن حمد بن سلام الهاجري الشاب المحنك هنا من يتواجد في هذا التحدي الجميل. نتابع الاسماء القادمة والشعارات الواصلة. من وصل هنا الفايز من هجن ام الزبار جابر بن علي بن جابر آل نجم المري. هذه نتيجتنا، ولكن عودة الى المقدمة، الى الصدارة والبداية. نتابع مقدمة هذا الشوط مع المركز الاول والتحديات الاولى. هايب في مقدمة الشوط من هجن ام الزبار ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني من يتابع هايب على المقدمة وعلى صدارة هذا الشوط. ولكن شوف الهجوم، تابع الاسماء القادمة في اجواء الكيلو متر الاخير. الاسم المتدخل في هذه اللحظات وصل كفو من هجن ام الزبار مبارك بن محمد بن علي الجربوع المري من يقدم كفو في هذا الشوط اللي خذ المركز الثاني. وفي المركز الثالث وتابع الوصول في هذه اللحظات. بدأ التقدم مشاهدينا الكرام. نتابع في مستوى المركز الثالث وصول وتدخل هنا ايضا مشاهدينا الاعزاء من قبل وابل من هجن ام الزبار عبد الله بن علي بن سلام الهاجري القادم بقوة. وفي المركز الثالث بدأ التدخل من مستحيل لسعادة الشيخ مشعل بن عبد الله بن عبد الرحمن الثاني وهادي بن جار الله بن علي بن جار الله. ولكن عودة مع المقدمة مع هايب وكفو. هنا مشاهدينا الاعزاء في صراع ثنائي على مقدمة الشوط على الناموس مع الانتصار. هنا نتابع كفو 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 في هذا التحدي وكفو لهذه المهمة. هذا هو كفو مشاهدينا الاعزاء من غير الى مقدمة الشوط. انتزع المركز الاول من هجن ام الزبار، ولكن المحاولات من هايب في اللحظات الاخيرة في الامتار الذباحة ما بين كفو وما بين هايب. السيارة حايرة بين الاسمين، ولكن كفو لهذه المهمة. تهانينا لهجن ام الزبار ومشكور يا مبارك بن محمد بن علي الجربوع المري اللي قدم كفو في تحديات هذا الشوط. المركز الثاني من وصل هايب من هجن ام الزبار ناصر بن حمد بن مسفر الشهواني. المركز الثالث كان الوصول من مستحيل لسعادة الشيخ مشعل بن عبد الله بن عبد الرحمن الثاني وهادي بن جار الله بن علي بن جار الله. المركز الرابع كان من نصيب وابل من هجن ام الزبار عبد الله بن علي بن سلام الهاجري. المركز الخامس خامس المراكز الفايز من هجن ام الزبار وجابر بن علي بن جابر آل نجم المري. هذه النتيجة مشاهدينا متابعينا الكرام، ولكن عودة إلى التوقيت الزمني لحظة وصول كفو
يحمل الرقم 1 وهو الرقم 1 5 دقائق 53 ثانية و82 جزء من الثاني. تهانينا لهجنة والزبار والتهنئة موصولة لمبارك بن محمد بن علي الجربوع المري على فوز كفو بالمركز الأول، بينما ثاني المراكز من وصل هايب وتوقيته الزمني 5 دقائق 54 ثانية جزئين من الثانية. تهانينا لهجنة والزبار والتهنئة موصولة لناصر بن حمد بن مسفر الشهواني. المركز الثالث كان الوصول من مستحيل وتوقيت مستحيل 5 دقائق 55 ثانية 90 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لسعادة الشيخ مشعل بن عبد الله بن عبد الرحمن الثاني، والتهنئة موصولة لهادي بن جار الله بن علي بن جار الله. التواصل مستمر مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل من هنا من ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه لسباقات الهجرة العربية الأصيلة في هذه الأمسية التراثية الجميلة، أمسية ولا أروع هنا في ميدان الشحانية ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان الأمير الوالد يحفظه الله تعالى من كل سوء ومكروه الذي يحتضنه ميدان التحدي ميدان الشحانية على مدى 12 يوم في هذه الانطلاقات المميزة والجميلة. مباشرة نسير مع البداية مع شوطنا 19، شوط ما قبل شوط الختام، ينطلق بحفظ من الله تعالى ورعايته، يحمل لنا في طيات الحقائق الابكار والاربع كيلومترات. مباشرة مع البداية أول الأسماء المنطلقة هناك مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط، تراحيب مع البداية هجري أم الزبار عبد الله بن حمد، عبد الله بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري من يتابع تراحيب مع البداية مع المركز الأول، بينما المركز الثاني وتابع الوصول هنا من راية هجري أم الزبار، وبمتابعة مبارك بن محمد بن صرير من يقدم لنا أيضا انطلاقة هنا مشاهدينا الكرام راية مع المركز الثاني. المركز الثالث وصول وتقدم من الدرة هجري أم الزبار، ومتابعة أيضا بن صرير من يتابع الدرة مع المركز الثاني. غيرت في هذه اللحظات نتابع المركز الرابع، وصول وتقدم من قبل اللي واصلة في هذا المسار، وصلت هنا مشاهدينا الكرام وتقدمت. نتابع مشاهدينا الكرام الوصول التقدم في هذه اللحظات، وصول هناك من الجانب الاخر من بشاير لسعاده الشيخ فواز بن عبد الله بن عبد الرحمن الثاني، هادي بن جار الله بن علي بن جار الله من يتابعها في عمليه التضمير. هكذا هي الاسماء الخمسه الاولى المتقدمه مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل، 5 اسماء حاضره في هذا المسار المميز والجميل والرائع. ولكن الله العوده مع البدايه، العوده مع المركز الاول، مطلة مع البداية مع المركز الأول. مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل هنا من تقود هذه الأسماء قيادة حكيمة مع البداية. إذا مطلة مع البداية مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل لسعادة الشيخ علي بن حمد بن علي الثاني، وبمتابعة أيضا علي بن فاران بن حمد أيضا من يتابعها في عملية التضمير. بن قريع هنا يقود هذا الاسم مع البداية في عملية التضمير. مطلة التي طلت على الصدارة، طلت على المركز الأول في هذا المسار. نتابع المركز الثاني، قدوم ووصول في هذه اللحظات من الدرة هجري أم الزبار، مبارك بن صرير من يتابعها مع المركز الثاني. المركز الثالث وصول وتقدم في هذه اللحظات من بشاير لسعادة الشيخ فواز بن عبد الله بن عبد الرحمن آل عبد الرحمن آل ثاني، هادي بن جار الله بن علي بن جار الله من يتابع هذا الشعار. بينما وصول وتقدم في هذه اللحظات ووصل في هذا المسار وتقدم شعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني مع بحرية ياتي الصارم محمد بن برقان المقارح من يتابع أيضا انطلاقة بحرية مع المركز الرابع. المركز الخامس وصول وتقدم في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام اللي واصله في هذا المسار. وصلت هنا ايضا الكدريه هجري ام الزبار، جابر بن علي بن جابر النجم المري من يتابع الكدريه، لكن عوده مع البدايه، عوده مع المركز الاول. مطله مع البدايه لسعاده الشيخ علي بن حمد بن علي الثاني، علي بن فاران بن علي بن حمد المري من يتابع هذا الشعار مع المركز الاول. مع صداره هذا الشوط يقدم لنا مطله في هذا المسار المميز والجميل. ولكن شوف اللي قادمه مع المركز
المركز الثاني شعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني مع بحرية الصارم محمد بن برقان المقارح من يتابع هذا الشعار. ولكن شوف أيضا اللي واصل في هذا المسار، وصلت الدرة هجن أم الزبار مبارك بن صرير من يتابع الدرة، وأيضا وصول وتقدم في هذه اللحظات من ميمنة الميدان، وصول من شعار هجن أم الزبار مع بن نجم أيضا في التضمير، ولكن أيضا القدوم والوصول في هذه اللحظات. وصلت هنا بشاير سعادة الشيخ فواز بن عبد الله بن عبد الرحمن آل عبد الرحمن آل ثاني، هادي بن جار الله بن علي بن جار الله، ولكن البداية مطلة مع البداية مع المركز الأول، ولكن الله يا سلام بحرية الله غيرت إلى الصدارة إلى المركز الأول بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني. سلام عين خالد سلام. والنقطة الثالثة لهذا الشعار لهذا الأمسية التراثية الجميلة، تهانين والناموس، ولكن شوف عادة مطلة، ولكن بحرية تهانين والناموس لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني، والتهاني للصارم محمد بن برقان المقارح من قاتلنا بحرية تهانين والناموس. المركز الثاني وصلت مطلة أيضا بشعار سعادة الشيخ علي بن حمد بن علي آل ثاني، وبمتابعة علي بن فاران أيضا بن قريع تهانين والناموس. المركز الثالث وصلت العبور لهجن أم الزبار ومتابعة جابر بن علي بن جابر آل نجم. المركز رابع المراكز وصلت عنيدة لهجن أم الزبار ومتابعة ناصر بن حمد بن مسر الشاواني. المركز الخامس كان الوصول من الدرة لهجن أم الزبار وبمتابعة مبارك بن صرير. هكذا مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل تابعنا هذا الشوط، ولكن بحرية خطفت ناموس هذا الشوط أيضا وتهدي 3 نقاط مسائية في هذا المساء المميز إلى أهالي عين خالد وإلى أيضا سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني. 5 دقائق 58 23 جزء من الثانية. تهانين والناموس لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني، والتهاني للصارم محمد بن برقان المقارح. المركز الثاني وصلت مطلة وتوقيتها الزمني 5 دقائق 58 31 جزء من الثانية. تهاني وناموس لسعادة الشيخ علي بن حمد بن علي آل ثاني، والتهاني لعلي بن فاران بن علي بن قريع أيضا من قدم لنا هذا الاسم. بينما المركز ثالث المراكز مشاهدينا الكرام، المركز الثالث كان الوصول من العبور وتوقيتها الزمني 5 دقائق 59 9 أجزاء من الثانية. تهاني وناموس لهجن أم الزبار، والتهاني لجابر بن علي بن جابر آل نجم المري. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا المستمعين الأفاضل أينما كنتم، نجدد لكم الترحيب والتحية مع هذه الانطلاقات المتواصلة والمتميزة شوط يليه الآخر من انطلاقات الخير والبركة بهذه الأمسية التراثية، وهذه الانطلاقات الخاصة بشعارات أصحاب السمو الشيوخ والسعادة مع انطلاقة شوطنا العشرون شوط الختام. نسير وإياكم ونتابع مجريات وأمور هذا الشوط وقصة ورواية ال4 كيلومترات. نسير للصدارة للبداية لكي يتابع سعود على المركز الأول بشعار هجن أم الزبار، وانطلاقة مبارك بن محمد بن صرير المري من يقدم لنا سعود على البداية الأولى. المركز الثاني من الجانب الأيمن من تسلل بدوره وانتقل للصدارة في هذه اللحظات، تتابع رعد بشعار سعادة الشيخ عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن آل عبد الرحمن آل ثاني. هادي بن جار الله بن علي بن جار الله من يدير ويتابع في عملية التضمير. المركز الثالث وتابع اللي على المركز الثالث أو تابع المركز الثاني بالفعل يصل الراوي بشعار هجن أم الزبار، وانطلاقة عبد الله بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري المحنك بالتضمير يصل مع المركز الثاني. المركز الثالث أرى الريل مع المركز الثالث بشعار هجن أم الزبار جابر بن علي بن جابر بن نجم المري من يدير ويتابع في عملية التضمير. المركز الرابع من الجانب الأيمن وتابع في هذه اللحظات مبشر مع المركز الرابع أو تابع شعار هجن الشحانية في هذه اللحظات، ومتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية من يقدم لنا شعاره مع المركز
الرابع وتابع بالفعل مبشر مع المركز الثالث بشعار سعادة الشيخ سعود بن فهد بن عبد العزيز بن حمد آل ثاني حسين بن محمد بن سالم بن سفران مع انطلاقة المركز الثالث. المركز الرابع وتابع اللي يصل الباز بشعار سعادة الشيخ أحمد بن خليفة بن علي بن سعود آل ثاني مع المركز الثاني في هذه اللحظات. المركز الرابع وتابع الاسم القادم وتابع هذا الشعار المميز يصل مناور بشعار سعادة الشيخ محمد بن جاسم بن عبد العزيز بن جاسم آل ثاني حمد بن محمد بن هادي الجربوع المري من يدير ويتابعه في عملية التضمير. بنعود للصدارة للبداية لكي يتابع في هذه اللحظات من مر مرور كرام انتقل للصدارة وتابع الباز غير الأمور انتقل للصدارة للبداية الأولى بشعار سعادة الشيخ أحمد بن خليفة بن علي بن سعود آل ثاني مع الصدارة مع المركز الأول. المركز الثاني وتابع رعد مع المركز الثاني بشعار سعادة الشيخ عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن عبد الرحمن آل ثاني هادي بجار الله بن علي بجار الله من يدير في عملية التضمير وتابع اللي وصل اللي حضر يصل مداهم من يداهم المراكز المتقدمة في هذه اللحظات على المركز الثاني بشعار سعادة الشيخ مشعل بن عبد الله بن عبد الرحمن عبد الرحمن مع المركز الثاني. المركز الثالث وتابع اللي على المركز الثالث في هذه اللحظات من خلال هذا التقدم طايش بشعار هجري ام الزبار عبد الله بن علي بن حمد بسلامة الهاجري مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع الاسماء القادمة والشعارات المميزة مناور بشعار سعادة الشيخ محمد بن جاسم بن عبد العزيز بن جاسم آل ثاني حمد بن محمد بن هادي الجربوعي ولكن بعود للمعركة لكي يتابع الصدارة والقيادة مع انطلاقة مداهم والباز واللحظات الأخيرة ما بين الأبطال لكن مداهم والباز. الله مسك الختام شوط الختام مداهم والباز واللحظات الأخيرة في هذه اللحظات مداهم هو الأقرب حتى هذه اللحظات. سلام تحية واحترام لمداهم ولمالك سعادة الشيخ مشعل بن عبد الله بن عبد الرحمن آل ثاني هادي بجار الله بن علي بجار الله من قدم لنا مداهم. المركز الثاني وصل الباز بشعار سعادة الشيخ أحمد بن خليفة بن علي بن سعود آل ثاني. المركز الثالث لداق مع المركز الثالث سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني مع المركز الثالث. المركز الرابع من وصل مع المركز الرابع طايش بشعار هجني أم الزفار. والمركز الخامس من وصل مع المركز الخامس مناور بشعار سعادة الشيخ محمد بن جاسم بن عبد العزيز بن جاسم آل ثاني. إذا مشاهدينا مستمعينا الأفاضل كان مسك الختام وشوط الختام بشعار سعادة الشيخ مشعل بن عبد الله بن عبد الرحمن آل ثاني من قدم لنا مداهم بتوقيت زمني وغدره 5 دقائق 55 ثانية 49 جزء من الثانية تهانينا والناموس للمضمر هادي بجار الله بن علي بجار الله. المركز الثاني من وصل الباز قدم أداء مميز بشعار سعادة الشيخ أحمد بن خليفة بن علي بن سعود آل ثاني توقيت زمني وغدره 5 دقائق 55 و59 جزء من الثانية تهانينا والناموس. المركز الثالث من وصل مع المركز الثالث في هذه اللحظات من كان مع المركز الثالث بالفعل لداق بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني محمد بن بخيت بن برقان من قدم لنا لداق مع المركز الثالث توقيت زمني وغدره 6 دقائق 3 ثواني 68 جزء من الثانية. سعيد الماركي إليك الكلمة. شكرا مشاهدينا متابعين الكرام لكافة الزملاء على الوصف والتعليق. مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل هنا نستعرض
على شاشة قناة الريان الفضائية. هذه الصفحة التي أيضا تظهر ملخص هذه الأشواط المسائية المميزة. نذكر بصاحبة الشوط الأول الرئيسي في هذا المساء والشلفة الذهبية لسن الحقائق لهجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة. حضرت نبا وحضر شعار أيضا الأدعم شعار هجن الشحانية، وقدم لنا أيضا نبا في هذا المساء مع الشلفة الذهبية تهاني والناموس هجن الشحانية، والتهاني للشبل جابر بن سالم بفاران المري من قدم لنا نبا مع الشلفة الذهبية في هذا المساء بتوقيت زمني وقدره 5 دقائق 44 ثانية 52 جزء من الثانية، لتكون هي نجمة هذا المساء بالتوقيت الأفضل والأميز في هذا المساء تهاني والناموس هجن الشحانية على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما حضر مع الشوط الأول الرئيسي والخنجر الذهبي للقعدان الحقائق حضر قرهود بشعار هجن الشحانية أيضا مع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما حضرت الشاعرة مع أيضا الشلفة الذهبية للإنتاج، وحضر شعار هجن المرخية، وحضر عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي لقدم لنا الشاعرة مع الشلفة الذهبية للإنتاج تهانينا والناموس هجن المرخية على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما أيضا خنجر الذهبي للإنتاج حضر ميار بشعار هجن أم الزبار، ومع أيضا عبد الله بن علي بن سلام الهاجري ليكون أيضا خاطفا لخنجر الذهبي للإنتاج تهانينا والناموس. مشاهدينا الكرام لجميع الفائزين في هذا المساء المميز. إذا مشاهدينا الكرام وصلنا للختام هذه الفترة المسائية المميزة، على من اللقاء بكم في يوم الغد. إلى ذلك الحين نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.